حاول ي présenter لنا راسو، عرفنا على راسو مزيان. كما تجمعوا الدراري الاخرين بداو ب centre 3M. احسن الدراري c'est mieux كل واحد يبقى يدخل بالسميه ديالو باش comme ça نبقاو عارفين الاسماء ديال بعضياتنا. نبداو ب centre 3M، حاول ت présenter لنا راسك. انا ما عرفتكش bro، ولا ما عرفتك، احسن كون دخلتي بالسميه. كنتسناوك اخي centre 3M. ما شاء الله. شنو السميه، شنو الاسم الكريم؟ احمد بن علي اخويا. احمد. اي مرحبا من جديد. مرحبا احمد، مرحبا. حاول ت présenter لنا راسك على الدراري ونتعرفوا عليك. سولني نجاوبك خويا. حاول ت présenter لنا راسك، تقدم لنا راسك الا ممكن، باش comme ça تا هما يعرفوك. سليمان، سفيان، نبيل، ياسر. اش غنقول لك، انا من مواليد 1981. oui كنسمعوك. oui. كندير l'e-commerce، مزوج، عندي وليدات. اللهم بارك، الله هذا ما يخليك. كان. حققتي شي نتائج من l'e-commerce ولا باقي؟ الحمد لله بخير. الحمد لله. فين كتخدم مستورين. l'e-commerce في المغرب؟ المغرب اي. ça marche مزيان. الله يحفظك. شرفين اخي احمد. دوزو سليمان. السلام عليكم، انا سليمان من تطوان، كنخدم les services، création ديال les sites web، video editing، ال motion graphic، ودابا ان شاء الله نبدلو ال domaine، ندخلو digital من بعد les services الحماقة ديال ال client. ان شاء الله، ان شاء الله. مرحبا بك سليمان. داكشي اللي كاين. نتمنوا لك شكرا. موفقين ان شاء الله في هذا ال Etsy. نبداو بالاخ سفيان. خي سفيان دروس، ت présenter لنا راسك ممكن؟ مرحبا اخي المهدي، كتسمعني؟ نسمعك oui. انا ما سميتيش سفيان، انا احمد. غير هذا سميتو باش خدام ال PC ديالي، داكشي علاش. صافي. معاك احمد من اكادير، كندير ال digital product هادي عام تقريبا باش بديت. صافي. digital product légal ولا illégal؟ تعرفوا واش Etsy؟ لا légal، print on demand ولا داكشي ديال KDP ديال الدراري الصغار، TPT اللي كتسمع بيه. صافي مزيان. و Etsy يلاه بديتو مؤخرا في print on demand. print on demand POD. POD يلاه بديتو مؤخرا في Etsy، يلاه focusيت عليه دابا واحد الشهر تقريبا. Ça marche. déjà عندك store خي سفيان لا ديال Etsy؟ عندي store تقريبا عام دابا، فتحته في 2023، ولكن كنت كنقز من حاجة لحاجة صراحة ما بقاتش، هذاك الشيء علاش. Ça marche ça marche. القضية اول حاجة غندويو عليها ان شاء الله ال workshop كامل، وان ديك شاء الساعة الله سفيان. ديك الساعة كنت متبع الترند، وشحال من حاجة كنجربها وكنعاود عاوتاني نجرب حاجة اخرى. بحال قلتي ال store عندي تخربق واحد شوية، في الاخر فاش focusيت على ال POD. Ça marche. ندوزو لنبيل. متشرفين اخي سفيان ومرحبا بك معنا في ال workshop هذا السبت. السلام خويا مهدي، بخير؟ حفظك اخي نبيل، كي ça va انت مزيان؟ الحمد لله خويا. المهم نبيل من مدينة مكناس، من مواليد 2004، طالب جامعي. متشرفين اخي نبيل. الله يحفظك. المهم خدمت شوية في Fiverr. موفقة في Etsy ان شاء امين الله. امين اخويا مهدي. خدمت شوية في Fiverr كنت نقاد les logos، فهمتي، كنت تالف حتى انا بحال اخ سفيان، تنخدم هنا، خدمت في Etsy وسبانداولي، خدمت حتى في اوكومرود شوية، خدمت في COD في الخليج، ما خليت فين خدمت. من هنا لهنا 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 لهنا. فهمتي، كنت تالف. Ça marche مزيان مزيان. واش هاد؟ شرفين اخي نبيل سعدون. الله يحفظك خويا. ندوزو لياسر مودي، حاول ت présenter لنا راسك بو ياسر. ياسر معنا؟ خي نبيل، الا ممكن تطفي المايك الله يخليك. مرحبا. Ça marche. خي ياسر مودي، الا ممكن ت présenter لنا راسك. واش معنا ولا لا؟ الا ما كنتيش بغيتي تدوي ما كاينش المشكل، غير قول لي في الشات واش معنا ولا لا باش comme ça نعرفك واش معنا. Ça marche. ندوزو لحمزة العسري، حاول ت présenter لنا راسك حمزة. فين اخي مهدي، كتسمعني مزيان؟ Oui تنسمع مزيان oui. ياك، انا حمزة من القنيطره، 24 عام. المهم انا طالب جامعي كما خلى الدري. انا كنت كنخدم في ال email marketing اللي عرفتوه. اييه. المهم كنت كنتوشي فيه شي لعيبات، المهم كيتي دابا، mais انا كان Etsy كان كيدور ليا بالي بزاف د المرات، انا كنت كنحل les accounts كيتسد. Mais دابا قلت راه كان واحد الدري صاحب خويا هو اللي كنعرفني عليك نتايا. Mais دابا نيت باش بديت معاكم formation. مرحبا حمزة، نتمنى لك بداية موفقة الله يحفظك ان شاء الله. امين. وعياد الغني عن التعريف. فين خويا مهدياني؟ انت بلا ما ندوي لك، انت spécial ماشي spécial على كاع الدراري، بحال كاع الدراري، ولكن انت déjà خديتي consulting، déjà تانتيغريتي بزاف les services اللي déjà. الله يحفظك خويا مهدي. الدراري معكم عياد قلعة السراغنة، étudiant، كنت خدام في COD، و déjà خديت مع خويا مهدي consulting وعرفت ال value اللي كيعطي، ومني دار workshop تانتيغريت معاه حتى هو. مرحبا با عياد، خديتي من عندنا حتى ال méthode واقيلا ديال ال création. حتى ال méthode ديال ال création. Marche. شحال لحد الان شحال كريتي من account با عياد؟ دابا مكري شي 20 account، ولكن ماشي ديما كنكري. بحال صوبتي backup واحد خليتي à côté. مزيان با عياد، شرفين با عياد. نعاود ندوزو لياسر مودي، الا ممكن ت présenter لنا راسك الا كنتي معنا. Oui السلام عليكم، معكم سعيد من الدار البيضاء. خويا انا بديت في اللي ممكن تطفي ال mic. Ça marche. سير با ياسر. معك سعيد من، ماشي سميتي ياسر، سميتي سعيد من كازا. Ça marche، عرفتك عقلتي. اييه خويا انا ما كذبتش عليك، خدمت في سميتو ال Etsy، وخدمت بزاف ديال les المواقع، المهم بزاف ديال المواقع، وعندي واحد الخبرة شوية في هادشي ديال اللوغو وهادشي ديال اللوغوات. Ça marche ça marche. يلا غتبدا Etsy اول مرة بو سعيد، ما عندك لا؟ كنت بديت في ال Etsy، ولكن اخويا كيتسدوا لي les comptes بزاف. كتكري كيتسد ال compte، كيتسدوا لي بزاف. كيتسدوا بزاف. Ça marche. شرفينا با سعيد ومرحبا بك معنا. الله يحفظك اخويا مهدي، الله يحفظك اخويا. با انور الشلحاوي، حاول ت présenter لنا راسك. السلام عليكم الدراري، خويا مهدي السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم على خير. معكم انوار من الجديدة. Déjà كنت خدام في Etsy غير من المغرب قبل شحال هادي، كنت بديتو شي اكثر من سنين دابا، كنت خدام بخير، كنخدم design ات SFG يعني digital، كنت خدام بخير وما كنتش عارف ال rules كيفاش كيخدموا ال policy ديال Etsy، ودخلت شوية فلوس ماشي بزاف. من بعد حيت كنت كناخذ تصاور واجدين وكنعاود نبيعهم، ما كنتش عارف كيفاش ال policy ديال Etsy. وستو لي ال compte تقريبا من داك الوقت وانا فما كنكري شي compte. نسولك اخي انور، منين كنتي كتاخذ هاد ال SF؟ من Pinterest. ما كنتش عارف راه Pinterest ماشي free زعما، كنت صحاب لي هي بحال الشكل ديال Pixabay ولا Pexels. Bravo. كناخذ وكنبيع normal، كيجوني مبيعات بزاف. من بعد صافي عطاوني انذار الاول، انذار الثاني، ما كنتش عارف يعني ال domaine جديد عليا، سد ليا ال compte. من داك الوقت اكثر من 7 سنين او 6 سنين دابا، حتى compte ما كيصدق ليا في Etsy، sauf مؤخرا ملي جيت للطاليان كريت compte في Etsy بنفس les informations، غير ملي وصلت ال vérification ما درتش vérification ب carte nationale، درتها بال passeport ديالي وتقبل ليا وبقيت خدام مزيان. اول ما بيعه غتجيني ال compte suspend permanently، ما عاودتيش. Non لا، باقي عندي l'accès لاي حاجة في ال compte ديالي، نقدر ندخل ال dashboard، ندخل البلاصة ديال ال finance ديال ads، اي حاجة الا ال listing ديالي اللي ما عنديش الحق دابا listé حتى شي produit، وكاع ال listing اللي كنت حاط ما كيبقاوش يبانوا في ال dashboard ديال Etsy، يعني اي واحد قلب عليا ما يلقانيش. Ça marche، ça marche. شوف، ملي كت suspend ال compte با انور، راه في بعض الحالات كتقدر ممكن انك تدخل ال dashboard ديال ال shop ديالك والمسائل، وهذا ما كيعنيش انك راك actif في Etsy، فهمتي؟ برافو. راه des fois تقدر عاوتاني يكون suspend لك ال account ديالك buyer directement، مع كتدخل كيكون suspend. فهمتك. Donc هادشي كامل الدراري غنطرقوا ليه ان شاء الله في ال workshop. مرحبا با انور. مرحبا. شكرا على الثقة ديالكم حيت تقشوا في هذا ال workshop هذا. ان شاء الله الدراري، اي واحد ت intégra معنا راه غياخذ ال value، غيستافد ديال بصح. ونبداو الدراري باول حاجة اللي هي مهمه، وكنقولها للدراري اللي دازوا معايا في ال coaching ولا في ال consulting ولا في اي حاجه، واحد الحاجة اللي ضروري مهمة باش تكونوا كاملين سمعتوا بها، اللي هي ال mindset. الدراري، ال mindset كتشكل واحد 80% ديال النجاح ديال الشخص، لا في عالم الويب، لا في الحياة الواقعية ديالك، لا في اي حاجه. Donc الدراري، باش ت surf يو مزيان في ال domaine وتخدموا مزيان في ال domaine، لا في Etsy لا في اي domaine ولا في اي حاجة في هذا العالم، ضروري تكون عندك ال mindset. ال mindset علاش؟ لانك تشكل واحد 80% ديال النجاح ديالك كما قلت لكم. و personnellement الدراري، recommander لكم واحد القضية اللي واعره، اللي déjà تن recommander ها للدراري، لا في ال coaching لا في ال consulting حتى هي. وواحد القضية بغيت نقول لكم بعدا الدراري، ال workshop الدراري راه بحال غيكون فيه داكشي ان شاء الله بحال ال coaching، باش ان شاء الله تستافدوا من ال value ديال بصح، باش ما تقولوش صافي هذا غير workshop، داكشي راه غيكون ما يكونش فيه ال value. غيكون ال value الدراري ديال بصح ان شاء الله في هذا ال workshop. ورجعوا للموضوع اللي كنت بغيت نقول لكم، ال mindset كما قلت لكم كتشكل واحد 80% ديال النجاح ديال الشخص. والقضية اللي غن recommander ها لكم الدراري هي انكم تفرجوا في الوحدة ديال العقلية في دوره المفيد اللي داير سيمو لايف. هذيك الوحدة الدراري غتعاونكم مزيان الا تفرجتي فيها كامله، الفيديوهات كاملين تبعتيهم، الفيديو الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، راه غتفهموا مزيان الدراري شنو هي ال mindset. وخا نعيا ما نشرح لكم ال mindset، راه داك السيد راه شارحه مزيان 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 مزيان. حنا ما كيهمناش ال formation ديالو هو ولا داكشي اللي داير هو، حنا ما بغيناش داكشي ديال ال formation، لان ال formation كدوي على ال e-commerce في الخليج و même temps كيت market على ال e-commerce باش تجي تخدموا à travers هما في الخليج. Donc حنا اللي كيهمنا في هاد ال formation هي الوحدة ديال ال mindset. انا كن recommander لكم كاملين انكم تفرجوا فيها الدراري، لان غتعاونكم بزاف، غتعاونكم بزاف، غتعاونكم بزاف. غنحاول ن share معكم ال dashboard باش نوريكم، غتكونوا كاملين عارفين الدورة ديال المفيد بما انكم ولاد الويب، تكونوا كاملين كتعرفوا المفيد كما قلت لكم. نحاول ن partager معكم l'écran باش تكونوا كتبان لكم l'écran الدراري، ياك؟ Ça marche. غتدخلوا لمفيد.club، غتصوب الايميل ديالك، غت linker مع ال plateforme، صافي غتجينا غيطلقوا لك les vidéos باش تفرج فيهم. غنحاول نوريها لكم الدراري، ها هي هاد الوحده، وحده العقليه. من الاحسن تفرجوا في les vidéos كاملين، فيديو بفيديو بفيديو بفيديو، واحد بواحد بواحد، باش comme ça تستافدوا منا، تستافدوا مزيان من ال mindset وتفهموا مزيان ال mindset، لان vraiment سيمو لايف راه شارحه مزيان الدراري. و الا لاحظتوا معايا هنايا غير العناوين ديال الفيديوهات راه غتفهموا شنو هي ال mindset. من الاحسن تفرجوا فيها كامله، راه الا ما تفرجتيش في فيديو ما كيخليوكش دوز فيديو اخر، وحاول تزربها بحال هكا ولا كذا الا ما قدرتيش تسمع. انا كن recommander لكم تسمعوها بال détail الدراري وتستافدوا منه. انا شخصيا الدراري، وهادو بلا ما نقولش انا كاملين ضروري مرات نزيغو كنخرجوا على الطريق، ما تنبقاوش م focus ين في الخدمه، تنبغيوها، تنحاول نرجع نتفرج في هاد les vidéos ديال ال mindset، كنحاول نرجع نخدم مزيان، كنت motiva، نحاول ن focus. ومن هنا الدراري بغيت نوجه لكم واحد القضية لكاع الدراري اللي دوا معايا على قبل. هذيك القضية ديال كتبقى تنقز من حاجة لحاجة لحاجة لحاجه. هذيك القضية الدراري هما blanche ديال انك تبقى اليوم خدام Etsy، غدا تمشي eBay، غدا تمشي ال cash on delivery، غدا تمشي عاوتاني digital product، IPTV، داكشي. focusي في حاجة وحده، عطيها الوقت، عطاها الجهد ديالك، عطاها l'énergie ديالك كامله، راه غتعطيك. كما تنقول راه par expérience الدراري، راه حتى انا كنت خدام COD هنا في المغرب، خدمت في l'Afrique، خدمت شوية في l'Europe، شوية ال cash on delivery، خدمت شوية في الخليج، ما توفقتش فيه. اللي خدمت فيه مزيان الحمد لله هو المغرب و l'Afrique. من بعد عاد اكتشفت العالم Etsy، تلاحيت ال Etsy، بقيت خدام في Etsy، e-commerce، cash on delivery. مني وليت كندخل داكشي اللي كثر مني كندخل في ال cash on delivery، وليت مفوكسي في Etsy كثر وحيدت ال cash on delivery، نظرا لان Etsy فيه l'automatisation ديال الخدمة وفيه بزاف د البلانات زوينين على ال cash on delivery. هذا في النظر ديالي، وكل واحد الدراري راه شنو كيفضل. علاش؟ لان في Etsy ما كتحتاج تكونفيرمي les commandes، ما كيحتاجش منك مثلا ديك الصداع الراس ديال la livraison بزاف مع ال client. واهم حاجة اللي كتجيني زوينة واللي مهمة واللي ما كايناش في ال cash on delivery هي انك تخلص في la commande ديالك قبل ما انك تصيفطها، سواء كنتي خدام physical سواء كنتي خدام digital. المهم الدراري، حاولوا تفرجوا في ال mindset، حاول تفوكيسي. ولا كنتي خدام Etsy، حاول تعطي l'énergie ديالك مزيان مزيان مزيان. ولا تفرجتوا في الفيديوهات ديال ال mindset، انا متاكد انكم راه تكونوا غتعطي ال focus ديالك في شي حاجة راه غتعطيك، فهمتي؟ راه غتفوكيسي في Etsy، راه غتنجح في Etsy. علاش؟ لان النجاح الدراري كيتعلق بك انت، كيتعلق بالعقليه ديالك انت، كيفاش انت كتخدم، كيفاش انت غتماناجي داك ال risque ديال suspend ديالك account. حيت هاد القضية ديال ال suspend بالاخص في عالم Etsy اللي نقدر نقول لكم كتمرض واحد 90% ديال الناس اللي كيخدموا في Etsy وكي abandonner وما كتخليهمش يكملوا. وهذا في حد ذاته ماشي سبب اللي ما يخليكش تكمل في Etsy. الا مشى ال compte ماشي معنيش صافي راه نهاية العالم في العالم Etsy. راه بحال ال cash on delivery، Facebook Ads مثلا، suspend لك فيسبوك، راه بحال هكاك، راه كتمشي كتقلب على فيسبوك اخر كتخدم. حنا هنا في ال workshop ما نبارطاجوش كيفاش تمشي تقلب على compte اخر تشريه وتخدم به، غنبارطاجي معاكم كيفاش تصاوبوا les accounts ديالكم. وهادشي اللي غنديرو في هاد la séance الاولى ان شاء الله. وبالنسبة للدراري اللي مسيسباندي لهم les accounts غنبدا بهم هما الاولين، غندوزو للدراري اللي باقيين fraîches، باقي عمرهم صوبوا des accounts في Etsy وباقيين يلاه باغيين يبداو. اول حاجة الدراري، بالنسبة للناس اللي مسيسباندي لهم les accounts ديالهم وباغيين يكريو new accounts ويصدقوا لهم ان شاء الله. اول حاجة الدراري اللي غنقول لكم، Etsy كديتيكتي اربعة المسائل اللي هما ال IP ديالك، ال IP ديال الويفي ديالك، هذه اول حاجه. ثاني حاجة ال device ديالك وال MAC address ديالو، سواء كان تليفون سواء كان PC. ورابع حاجة اللي هي ال location ديالك، اللي البلاصة منين تحلي شي shop ديالك ولا البلاصة اللي كتدخل لها بزاف من ال shop ديالك. ورابع حاجة اللي هما المعلومات ديالك، المعلومات ديالك بما فيهم ال ID ولا ال passeport باش كنتي مصوب الاولاني وتسباند داك ال account. ثاني حاجة البنك ديالك، الحساب البنكي ديالك اللي كتكون رابطو مع فيسبوك. هاد اربعة المسائل هادو تيكونوا déjà listed عند Etsy، تكون Etsy شاداهم عندها وعارفاهم عليك. une fois غتمشي تصاوب شي account اخر من نفس ال PC وما بدلتيش هاد اربعة المسائل اللي ذكرنا، راكم متاكد ان ال account راه ما غيصدقش لك وما غيخدمش لك 100%. Donc الدراري اللي مسيسباندي لهم les accounts بالسميات ديالهم ب les infos ديالهم، كنحاول نقول لكم تبدلوا les infos اللي نتوما خدامين بهم، ياك؟ راه ضروري يكون معاك شي واحد في الدار، سواء خوك سواء اختك سواء الوالد الوالدة ولا الزوجة ديالك ولا شي حاجة بحال هكا. حاول تاخذ المعلومات ديالو، ياك؟ تصاوب بهم واحد ال compte ديال Etsy. ويستحسن انك تصاوب داك ال compte بحال مثلا الا كنتي في المغرب، يستحسن انك تورميه من 20 يوم حتى لشهر. علاش انا كنقول من 20 يوم حتى لشهر؟ باش comme ça كنقتلو الشك ديالنا، باش نكونوا متاكدين ان ال compte ديالنا راه غيصدق لنا في Etsy 100%. وواحد القضية اللي مهمة عاوتاني بزاف اللي هي ال warming، شي خصنا ضروري نورميو ال account ديالنا. Donc الا كنتي في المغرب من الاحسن تورمي ال account ديالك من 20 يوم حتى لشهر. وانت كتورمي، كيفاش تورميه؟ انا غنبارطاجي معكم دابا ال dashboard ونحاول نوريكم كيفاش تورميو les accounts ديالكم، راه بطريقة اللي سهلة. ال warming شنو هو؟ هو التسخين. وخصني نبقى ندخل chaque jour لل compte ديالي، ياك؟. اول حاجة شنو ندير قبل ما نصوب ال compte ديالي Payeer؟ شنو ندير؟ نمشي نحاول نصوب واحد ال boîte mail تكون بالسميه والكنيه. يستحسن انها تكون بالسميه والكنية ديال مول ال ID اللي تخدم بهم جداد. دوز ال Etsy ياك، تخدم بالايميل ولا بال Outlook ديالك. شوف انت باش بغيتي، شوف كل واحد باش كيفضل انه يخدم، يا بال Outlook يا بالايميل. انا je préfère انك تخدم بال Outlook، ويستحسن ان السمية ديال ال boîte mail تكون بالسميه ديال ال ID. بحال مثلا انا سميتي مهدي الرضا، تكون مثلا مهدي الرضا @outlook.com ولا مهدي الرضا @gmail.com. ودوز ديك الساعة ال compte ديالك ديال، دوز ديك الساعة ال Etsy. ويستحسن الدراري، ومن الاحسن تصوبوا من التليفونات، ما تبقاوش تصوبوا les comptes ديالكم من PC، بالاخص الا كنتي في المغرب. غتصوب compte ديالك من التليفون، تحاول تانستالي l'application ديالك ديال Etsy في التليفون. من بعد ما تكون بدلتي هاد اربعة المسائل اللي ذكرنا كاملين، الا كان suspend لك مثلا عندك iPhone، مثلا suspend لك في ال iPhone، غتحاول تبدل لك ال iPhone ولا دير شي تليفون اخر و télécharger l'application كما قلنا ديال Etsy، وتخدم ب la 4G وتبدل ال location اللي انت فيها. بحال مثلا نديرو مثلا الناس اللي كاينين في كازا، مثلا انا كاين في عين السبع، تمشي مثلا تبعد على ال quartier ديالك اللي حليتي منه اول مرة، وتبدل ال IP ديالك كما قلت لك، تخدم بال 4G ياك، وتبدل المعلومات. وديك الساعة ندوزو ل Etsy. غتدخل الا كنتي صوبتي ال compte ديالك بالايميل، غدير se connecter avec email. راه الامور سهله. نحاول نبارطاجي معكم l'écran باش تفهموني مزيان. وهادشي كامل الدراري ندوزو من التليفون، من الاحسن تحلو من التليفون، ما تحلوش من ال PC. Voilà. Voilà، من بعد ما تكون صوبتي ال compte ديالك، من بعد ما غتكون تيليشارجيتي l'application. انا دابا دخل من PC نحاول نشرح لك. دير se connecter، الا كنتي صوبتي ب email boîte mail ديال جوجل، غدير continuer avec Google ياك. الا كنتي صوبتي ب Outlook، غتجينا غدير s'inscrire، غتدخل boîte mail ديالك هنا، غتدخل السمية ديالك والكنية يكونوا كاملين هنا، واخا مكتوبة غير prénom من الاحسن تدخلهم كاملين، وتدخل mot de passe اللي بغيتي دير، دير s'inscrire. انت صوبتي compte ديالك buyer. Buyer ça veut dire مشتري، انت داخل على اساس انك مشتري، ما غتدخلش على اساس انك تبيع من الاول، بالاخص الا كنتي في المغرب ولا كنتي في l'Europe. واحد القضية بالنسبة للناس اللي كاينين في l'Europe، ال warming من الاحسن واحد السيمانة حتى 15 jours. الا كنتي مثلا في l'Europe ولا مثلا في ال UK ولا حتى في ال USA ولا في l'Australie، حاول تورمي ال compte ديالك مزيان، تورميه مزيان واحد 15 jours كما قلت لكم. بالنسبة للناس اللي كاينين خارج المغرب، ماشي في المغرب، في المغرب 20 يوم حتى لشهر وانت كتورمي ال account ديالك. Ça marche. وتحاول دير هاد steps هادو اللي قلنا. صافي، ملي غتكون صوبتي ال compte ديالك ça marche، تدخل تبقى تقلب في ال niche اللي انت بغيتي تخدم فيها، soit digital soit physical. نديرو مثلا الدراري ديال POD، مثلا داز الترند ديال New Year ولا ديال ال election، نجي مثلا نقلب New Year shirt. ممكن تكتب keyword، ممكن تبقى تنافيغي من la page الاولى. المهم كل واحد وكيفاش كيفضل. Voilà، من بعد ما نكتب ال keyword غيطلعوا لي بزاف د les listings الدراري. انا دابا نديرو راسنا داخل غير من التليفون، انا هنا داخل من PC كما قلت لكم. Voilà، ندخل نشوف les produits بحال هكا. الورمي راه ساهل، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة الدراري، ولا كيبقى شي حاجة اللي ضرورية ومهمة باش هكا كتكون طلعتي من ال score ديال ال account ديالك. كيفاش ال score ديال ال account؟ مثلا كتزيد في المصداقية ديالو، كتخلي Etsy انهم يثيقوا فيك. من بعد ملي كتسويتشي ال compte ديالك seller، كتكون ديك الاحتماليه ديال انه يدوز من ال suspend ملي كتجيك ديك ال first sale. وضروري ال warming الدراري كما قلنا راه بالطرق اللي ساهله. Voilà، ندخل ندير مثلا، ندير راسي كنشوف التصاور، ندير راسي غير buyer عادي، ما نديرش راسي مثلا شي scammer ولا شي روبو اللي داخل. ندير راسي buyer عادي، ندوز التصاور كاملين نشوفهم، نحاول نهبط، ندير راسي كنقرا la description وانا غير كنسويتشي بحال هكا. نحاول نجي حتى لل reviews نشوفهم. شوف الناس شنو تيقولوا على les produits ديال هاد ال shop هذا. بقى انا راه ماشي intéressé مثلا بهاد ال shop، نحاول نورمي ال compte ديالي بهاد الطريقة كما قلت لكم. وإلا عجبك ال produit مثلا غدير ليه تشوف favoris، تورك هنا غيولي ماجوتي في ال favoris ديال les products اللي كيكونوا عندك في ال compte ديالك. Voilà، دوز بحال هكا دير favoris، تدخل مثلا عاوتاني ال shop، تشوف les produits، تشوف عدد المبيعات ديالو. Voilà، هنا كاين واحد القضية الدراري، حنا غنكونوا داخلين من التليفون في الاول، ما يمكنش تشوفها في التليفون، ولكن في ال PC ممكن تشوفها. ويستحسن انك ما تدخلش من ال PC حتى نافونسيو ان شاء الله من هنا شوية لقدام، غادي نوريكم هاد القضية. كاينين les stores اللي ما كيكونوش مدرقين les sales ديالهم، وهاد القضية راه مهمة بزاف في Etsy حيت كتعرف بها بزاف المسائل. حنا دابا خلينا غير في الورمين بلا ما نحرقو steps، هادشي شحال من بعد ندوزو ليه ان شاء الله. Voilà، نحاول نشوف ال shop شحال ديال المبيعات محقق، نجي نهبط نشوف des produits اخرين مثلا في ال shop. الا ما بغيتش نجي، الا بان لي مثلا شي shop اللي محقق العدد المبيعات مزيانه وفي ال niche ديالي، نحاول ندير لي follow داك ال shop. Voilà، انا عندي ب français، نحاول ندير لي مثلا abonner à la boutique، ça marche، ونرجع عاوتاني لل first page ديالي اللي قلبت فيها بال keyword، ونعاود نطابي keyword جديدة اللي بغيتي. الا ما عجبكش تقدر تبقى تنافيغي غير عادي في la page الاولى ديال Etsy وتبقى تشوف les produits، ولكن يستحسن انك تبقى تقلب في ال niche ديالك من الاحسن. Ça marche، نجي نشوف عاوتاني des produits اخرين، نبقى نعاود في نفس steps، نبقى ندير هاد القضية واحد من 15، من واحد من 5 دقائق حتى 15 دقيقة في النهار. نقدر ندخل اليوم، ندخل غدا، ندخل بعد غدا، بعد غدا ما ندخلش، بعد غدا ندخل عاوتاني واحد 15 دقيقة عاوتاني. المهم كيخصني نكون ديما actif في ال compte ديالي. الا زقلتي شي نهار ما فيها باس، ولكن من الاحسن انك تكون actif ولو غير 5 دقائق في داك النهار اللي ما تقدرش تدخل ليه. وراه في بلاصة ما تبقاش تسكرولي في فيسبوك ولا تسكرولي في انستغرام، راه من الاحسن تبقى تسكرولي في Etsy، تكون عندك واحد ال knowledge كبيرة في الناحية ديال طريقه الخدمة في Etsy. تبقى تكون كتنافيغي مثلا التصاور، كتشوف التصاور، كتشوف les produits كيفاش كيتخدموا في Etsy، كتشوف le titre، كتشوف هاد المسائل، la description. هادشي غندوزو ليه من بعد، لان هاد le titre وهاد la description ما محطوطينش غير هكاك، راه محطوطين بواحد la stratégie، بواحد الطريقه. وهاد الطريقة الدراري هي كتشكل واحد 70%، نقدر نقول لك انا حتى 90% ديال النجاح ديال الناس اللي كيخدموا في Etsy. حيت غير كاين اللي كيجي ل Etsy غير كيحط produit غير هكاك بلا ما يحطو بال keyword ديالو ولا بالكلمات المفتاحيه كما كنقولوا، بلا ما يدير التصاور كاملين، بلا ما يدير الفيديو، حيت هادشي كيعاون مزيان في ال SEO. هادشي تنافونسيو فيه ان شاء الله. حنا دابا غير في ال steps ديال كيفاش نكريو ال account ديالنا. Okay، نبقى ندوز وعاوتاني نشوف التصاور، المسائل. الا عجبني ال product ندير ليه add to favoris، عاوتاني ندير ajouter au panier، ندخل عاوتاني لل store. ماشي ضروري ولكن يستحسن انك تدخل لل store. دابا هذا 859، voilà، هذا راه مهايدي ال sales ديالو، مدرك ال sales ديالو، ماشي بحال ال shop الاولاني اللي كنا دخلنا ليه كانوا المبيعات ديالو كيبانو. هكا كنقدروا نتعرفوا على بزاف د المسائل ملي كيكونوا المبيعات كيبانو. Voilà، ندخل نشوف هاد le shop، ما جايبش مبيعات بزاف، ماشي شي حاجة. نحاول نرجع نشوف مثلا شي shop اخر محقق، مثلا غير à travers les reviews اللي كيكونوا راه تعرف انه راه محقق مبيعات بزاف. دابا بدا 1800 les reviews اللي دايرينهم لي الناس. نحاول ندخل نشوف عنده. Voilà، كاين واحد ال plan زوين اللي كنديروه في الغورمينات الدراري، بحال كنتبتو Etsy كما تنقولوا بهذا المعنى، ولكن هي غير واحد la méthode اللي زوينة وسهلة وتقدر تورمي بها حتى ال account ديالك وتطلع من المصداقية ديالك. تدخل لل shop مثلا من بعد ما غتكون شفتي شي produit يكون مثلا custom، ولا يقدر ما يكونش custom، مثلا شفتي شي produit كيما كان n'importe quel produit، حنا دابا كنقلبوا في ال niche ديال POD، غتدخل مثلا لل shop في السمية ديال ال produit ولا ال link ديالو، احسن شي ال lien ديالو c'est mieux. تدخل مثلا لل shop، غتجي غتكونتاكتيه، غتصيفط ليه message، تقول ليه عافاك واش ممكن تصاوب ليا مثلا هاد ال produit هذا personnalisé ولا مثلا custom anglais بالمعايير اللي بغيت انا. Voilà، هو غيجاوبك غيقول لك اه ولا لا، الا كان مثلا في ال niche ديال التيشيرت ولا في ال SFG ولا في. niche حتى ديال ال physical ولا حتى ديال l'artisanat، الا كان راه غيقول لك مثلا غتحاول dribbler، غتقول لي OK واخا. الا قال لك لا، بقى تحاول ت communiquer مع ال seller بزاف في ديك ال discussion اللي تكون بيناتكم. المهم حتى هاد la méthode بقاو ديروها في ال warming، هي غتعاون من المصداقية ولا من ال traçabilité ديال ال account ديالك انه يصدق فاش ت switcher ان شاء الله seller. Voilà، رجع نبقى نقلب نشوف les produits، نحاول نبدل ال keyword. ما بغيتش مثلا نبقى غير في ال first page ديال Etsy ونشوف les produits اللي كيطلعوا ليا، حيت les produits اللي كيكونوا طلعوا ليا انا في الاول اول مرة كيكون كيطلعوا لك des produits اللي Etsy بحال كت recommander هم لك. اما ملي كتبقى تقلب بال keywords بزاف، راه كتبقى Etsy ت recommander لك les produits اللي كاينين في ال niche ديالك. بحال مثلا انا هنا في هاد ال compte هنا مثلا تنقلب في ال niche ديال POD بزاف، voilà تيطلع لي داكشي ديال POD، داكشي ديال الزربيه ديالنا ديال المغرب. Voilà، نبقى في ال first page عاوتاني، نجي مثلا نشوف les colliers ونكون في ال niche ديالي، نجي نشوف عاوتاني ونبقى نعاود هاد المرحلة هادي. تقريبا هذا هو ال warming الدراري، حاولت نختصرو لكم دغيا. هذا هو كيفاش ن warmer ال account ديالي في Etsy. ومن بعد ما غن warmer النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، الرابع، الخامس، غنحاول ندخل ال account ديالي ياك، وندير ليه modifier، ون modifier السمية والكنية ديالي كما في ال ID، ونحاول ن ajouter la date naissance ديالي حتى هي كما في ال ID، ونحاول ن ajouter location ديالي مثلا كما كاينه في ال ID. مثلا كاين عندك كازابلانكا، دير كازابلانكا ال quartier اللي انت فيها، مثلا المدينة اللي انت فيها ماشي ال quartier. صافي هذا مكان. ونحاول ن ajouter شي تصويره اللي تكون شخصية وتكون حقيقية ديالي، ماشي نمشي نهز تصويره من جوجل ولا مثلا نقلب عليها في Pinterest ولا نهزها من الانترنت ونجي نديرها في ال compte. احسن ما تكونش مصوبه حتى بال AI، احسن تكون تصويره ديالك حقيقية ديال مول ال ID، ماشي عندك شي تصور لي في ال ID مثلا بحال هكا واش بغيت ديرها في ال compte ديالك، لا تكون شي تصويره ديالك حقيقية كيبان فيها وجهك، تحاول ت ajouter ها في ال compte ديالك. صافي هادشي في النهار الخامس، ونبقى نعاود هاد ال steps يوميا يوميا. هذا هو ال warming الدراري، وهادشي اللي كيخلي كما قلت لكم ال score ديال ال account ديالك يطلع من بعد ما ت switcher seller. حيت ال warming علاش مهم في Etsy؟ لان Etsy بالاخص في المغرب كت détecter les scammers وت détecter الناس اللي تيخدموا ال blague، وكاينين حتى les robots. راه normalement une fois تتصاوب ال compte ديالك في Etsy تيبقاو يوصلوك des messages من عند des robots، راه كيقولوا لك راه جاتك المبيعه الاولى هادي هادي هادي. هادو كيكونوا des robots اللي كيكونوا مثلا راه الهنود، راه الدراري اللي تيخدموا في الويب راه كلشي تيعرف الهنود، راه كاينين بزاف في Etsy تيديروا هاد القضية، تيبقاو يصيفطوا les messages robots. Donc من الاحسن تبقى ت warmer ال account ديالك باش ما تبانش انك scammer ولا تبان روبو، بالاخص الا درتي هاد steps هادو ولا طبقتيهم كاملين comme il faut في ال account ديالك، غتطلع من ال score ديال ال account ديالك. وراه ال warming ساهل، راه ما صعيبش الدراري. صافي هذا هو ال warming. وشكون اللي عنده شي question الدراري بغى يسول شي حاجة؟ تسمعوني الدراري؟ كنسمعوك. وإذا شرينا شي product ولا ماشي ضروري؟ ما سمعتكش اخي سليمان. واش تشري زعما شي product من Etsy مع شي seller واحد اخر ولا ماشي ضروري؟ لا ماشي، لا يستحسن انك مزيان فاش جبتي لي هاد القضية هادي نسيتها وسؤال زوين. يستحسن انك ما تدوز حتى شي مبيعه في ال shop ديالك، من الاحسن ما تدوز حتى شي مبيعه. علاش؟ لان Etsy دابا عندهم des robots ديال AI، عاطيهم واحد ال data ديال الناس اللي دازو des scammers قبل ولا تيخدموا ال blague ولا شي، حتى les robots كيفاش كيخدموا ولا الطريقة ديال الناس اللي دازو قبل كيخدموا، تيجيو تدوز ديك ال order الاولى طاب تي suspend ديالك ال account. Donc من الاحسن ما تدوزهاش، لان كما قلت لكم غتجي غدوزها غيسحبوك Etsy يا شي scammer يا شي روبو، واخا تكون انت personne physique تكون انسان حقيقي، une fois غدوزها بالاخص في هاد الوقيته هادي، لان Etsy vraiment مؤخرا راه zéro الدعوة بزاف، شحال هادي مازال كانت شوية مرخوفه، دابا لا. Une fois تجي تبغي دوز تقول زعما ندوز مبيعه باش يكون score ال account ديالي طالع شوية، غتجي دوز ديك المبيعه راه غيت suspend داك ال account. من الاحسن ما دوزهاش. بالتجربة ديالي من الاحسن ما دوزهاش. من الاحسن الا دوزتيها راه يقدر يتسباند لك ال account ديالك وانت باقي buyer، باقي ما سويتيش كاع ال seller. او صافي مزيان. مفهومه با سليمان ياك؟ لا مفهوم. الدراري نتمنى تكونوا فهمتوا ال Warming كامل، راه تقريبا شرحتو لكم easy بطريقة سهلة، وهادشي كامل تكون كتخدموا à travers l'application، وتكون من الاحسن داخل من التليفون. كاين شي question الدراري؟ شي واحد بغى يسول على شي حاجة؟ لا. تقريبا كلشي مفهوم. السلام عليكم خويا مهدي، بغيت نسولك الا ممكن. oui مرحبا. بالنسبة ملي كتسويتشي seller، نديرو راه وارمينا ال compte ديالنا وجا الوقت باش نسويتشيو seller، alors ضروري كيطلبوا منك ال vérification ديال l'ID ديالك ولا بال passeport ولا، وكيطلبوا منك حتى وجهك حتى هو تبينو في فيديو، كيقول لك دور على اليمين دور على اليسار باش تاكدوا باللي انت راه انسان ماشي روبو. تماما. ولا في الحالة ديالي انا مثلا، انا كاين هنا في الطاليان وقلت لي نسولتك privé، قلت لي تقدر تصايب ال compte ديال الزوجة ديالك. دابا الزوجة ديالي باقا كاع ما كاينه معايا هنا، مرتي كاع ما كاينه معايا حاليا في الطاليان، باقي ما جبتهاش. Alors الا خدمت ب les informations ديالها وغنوصل لهاد ال partie ديال ال vérification بوجهها وهي ما كايناش معايا، كاين شي méthode ولا شي حاجة باش نفيريفيو؟ هي من الاحسن هذاك ال personne اللي غدوز الوجه ديالو يكون حداك. علاش؟ باش تقدر دوز السيلفي. نشرح لكم بعدا واحد القضية مؤخرا Etsy كانت دارت update ديال هاد القضية هادي في شهر 2. شحال هادي كنتي تقدر تجي تصاوب account ديالك عادي وتخدم به، mais دابا لا، دابا Etsy ولات تطلب منك ال vérification ديال السيلفي، ضروري خصك دوز السيلفي بوجهك. ويستحسن اخي انور تكون الزوجة ديالك حداك. هي راه كاينه méthode ديال كيفاش دوز داك ال bypass ديال السيلفي، ولكن يستحسن الا كنتي غتصاوب مثلا بالنسبة للحالة ديالك انت، من الاحسن تكون الزوجة ديالك حداك، ولا عطاها تصاوب لك ال account ديالك في المغرب، ياك تصاوب ال account ديالك في المغرب وتورمي هي في التليفون ديالها بال IP ديال المغرب بالمسائل ديال المغرب، وملي تسويتشي مثلا ديك الساعة seller تعطيه لك انت وتخدم به تما tranquille. ومن بعد شنو غدير قبل ما تدي عندك مثلا انت في l'Italie اخي انور كنتي قلتي لي؟ خويا مهدي si في l'Italie. في l'Italie voilà. ديك الساعة غاش كونتاكتي ال support ديال Etsy، اش تقول لهم راه بغيت نخرج برا المغرب، راه غنقدر نبدل ال IP ديالي وهادي وهادي. هاد القضية الدراري انا كنديرها شخصيا، وكنت باغي Etsy ولا ال support ديال Etsy. علاش؟ حيت ملي كتشونجا ال IP ديال ال account ديالك Etsy كتخاف، كتقول هذا راه شي واحد، ياك ما شي واحد دا لي ال account، ياك ما شي واحد شفر لي ال account، يقدر يتسسباندا، يقدر يطراو ليه شي مشاكل. من الاحسن تكونتاكتي ال support ديال Etsy، بحال غدير واحد ال social proof بينك وبينهم، فهمتي؟ تكونتاكتيهم تقول لهم مثلا راه بغيت نخرج مثلا l'Italie، ها اللي كاين، واش عادي الا بدلت ال IP ديالي وهادي. هما راه غيقولوا لك راه tranquille، راه ما كاينش المشكل، راه تقدر تخدم بال compte ديالك منين ما بغيتي في اي بلاصة في العالم. صافي تقدر دوزو بهاد la méthode هادي. Sinon كاينه ال méthode ديال ال bypass وديال ال fees. بعدا اول حاجة السيلفي كما قلنا راه ضرورية باش نكملوا الشرح ديال ال update اللي هادشي اللي بغيت نسولك اخويا مهدي، ضروري يدوز من المرحلة ديال السيلفي؟ ضروري من المرحلة ديال السيلفي، وضروري تخلص ال fees. ضروري تخلص ال fees. في المغرب تتخلص يا اما 153 درهم يا اما كتجيك 286 درهم على حساب. بعض المرات تقدر يطلعوا لك غير 153 درهم تخلص اش دوز، des fois تقدر تخلص 286 درهم. بالنسبة l'euro راه تخلص شي 15 دولار ولا 15 اورو، يا في l'Europe ولا في l'Australie يا في دول اخرين. في الجرماني تخلص غير شي 13 دولار، وكاين حتى شي دول في l'Europe اللي ممكن تقدر تجيك غير ديك 13 دولار ديال ال fees. هاد جوج المسائل ولاو ضروري ومهمين في Etsy الا بغيتي تجي تكري ال account ديالك، هي انك دوز تحقق بالوجه ديالك بالسيلفي كما تنقولوا. وثاني حاجة هادو بلا مشطر الرجيم، ثاني حاجة اللي هي ال fees، ضروري تخلص ال fees. هادشي ما كانش من قبل، mais Etsy دار واحد l'update في شهر 2 وداروا هاد المسائل هادو باش comme ça يفلتريو ال sellers مزيان وعرفوا شكون اللي تيدخلوا عندهم ال plateforme، لانه vraiment مؤخرا zéro بزاف، وكانوا سدوا في 2023 في الاخر ديالها بحال العام اللي فات، كانوا سدوا بزاف les shops اللي تيخدموا dropshipping وتيخدموا مثلا ولا تيبغيو ياخذوا des produits من China، بالاخص اللي كانوا تيخدموا dropshipping وما تيخدموش بالطريقة ديال ال plateforme. لان شنو هي Etsy الدراري؟ واحد المنصة اللي كتجمع ما بين الحرفيين المبدعين والناس اللي بغاو يشريو الابداع ديال دوك الحرفيين اللي كيصوبوا داكشي اللي كيكون à travers مثلا handmade، كيكون يا مصوب بليد يا مصوب بشي طريقه اللي créative، مثلا شي design داخله في ال créativité ديالك، ولا شي حاجة اللي اثريه، شي حاجة اللي vintage، شي حاجة اللي قديمه، ممكن كذلك تبيعها في Etsy. هاد هي Etsy الدراري، و هاد بلا مشطراجين هادي هي Etsy الدراري، سمحوا لي. و كما قلت لكم كانوا داروا مؤخرا بزاف التحديثات، وراه كل مرة كيبقاو يديروا des updates، كيخصك تبقى ديما تشيكي ال policy ديال Etsy. و une fois تدخل ل Etsy حاول تدخل تشيكي ال policy باش تفهموا مزيان، عطيهم الوقت ديالهم. تفيق الصباح، قهوة ديالك، حاول تشد PC ولا تليفون، دخل شوف قرا ال policy ديال Etsy كاملين باش تفهم ال policy ديال Etsy مزيان. Donc في Etsy ما يمكنش تمشي تشري مثلا شي produit من China وتجي تبغي تحطو وتبيعو في Etsy. علاش؟ لان ما داخلش فيه la créativité ديالك، تسمى بحال تخدم dropshipping. حيت Etsy كما قلنا منصة كتجمع ما بين الناس الحرفيين المبدعين والناس اللي باغيين يشريو الابداع ديالهم. ماشي انت غادي تمشي تشري واحد ال produit من برا مثلا من China، ولا تمشي تاخذو من شي دولة ولا شي لعيبة وتجي تبغي تبيعو، فهمتي؟ Donc من الاحسن يكون داخل في ال créativité ديالك. وشي اللي كنتي مصوبو بال AI، مثلا الدراري اللي تيديروا ال design ولا كيبغيو يصوبوا les produits ديال ال design، الا كنتي مصوب ال produit ديالك بال AI ما تقولش ل Etsy راه بليك انك مصوبو بال AI، الا كان باين و100% باين AI، فهمتي؟ حيت علاش دابا ملي كتبغي تليستي ال produit ديالك في Etsy، هادشي غندوزو ليه من بعد بلا ما نحرقو هادشي. ملي كنبغيو ليستيو ال produit ديالنا في Etsy كنختارو ال produit ديالنا واش مصوبينو بال AI ولا مصوبينو حنايا à travers des tools، مثلا يا بداكشي ديال مثلا Adobe ولا Canva ولا داخله فيه شي tools اللي انت مصايب بها. هادشي ملي كتبغي تليستي ال produit ديالك دابا ولاو تيطلبوا Etsy. صافي، هذا ما كان الدراري، نتمنى شي واحد اللي عنده شي question اخر. بالنسبة لهذوك اللي كيبيعوا les comptes واجدين، واش مزيانين ولا ماشي ضروري؟ كيفاش اخي سليمان؟ مزيان كيبيعوا les، كاين شي وحدين كيبيعوا les comptes واجد، يا اما personnel يا اما شركه، يا ما كاينش القضية ديالهم هذا. لا، ما ننصحكش انك تشري account من عند شي واحد وتخدم به، الا كان ال compte قديم وجايب مبيعات ومحقق واحد العدد ديال المبيعات قديم، فهمتي؟ الا كنتي باغي تشري مثلا compte من عند شي واحد، حاول تراعي جوج المعايير: يكون دايز من ال vérification ديال ال ID، تكون ال ID مفيريفي، هذه اول حاجة مهمه، ويكون ثاني يكون قديم، ضروري يكون قديم، وضروري ما يكونش مكري مثلا في هادو بلا مشطراجي، ما يكونش مكري في شي دولة اخرى وتجيبو انت هنا للمغرب وتبغي تخدم به directement في المغرب. من الاحسن دير داك ال switch كما قلنا ويكون ال compte قديم. ومن الاحسن اخي سليمان ما نصحكش تشري des accounts من عند شي واحد. علاش؟ كاينين بزاف الطرق، كاينين بزاف الدراري اللي كيديروا هاد القضية وتينصبوا بها على الدراري. يقدر يبيع لك compte قديم يكونوا فيه هاد المعايير، ولكن راه من بعد غيردو، فهمتي؟ غيردو 100% غيردو. واخا كذا، الا كنتي شي واحد تعرفو عنده مصداقية وتايق فيه انه يبيع لك ال account ديالو وما غيديش لك فلوس ولا شي حاجه، خذو. داك اللي كيكون بالوراق ديال الشيء. الاحسن تاخذ ال compte يكون قديم، يكونوا فيه مبيعات بزاف، واللي كيكون بالوراق ديال الشركة ويكون دايز من suspend ضروري، فهمتي؟ يكون دايز من suspend. علاش؟ باش الا شديتي شي خدمتي به ما يتسسبانداش لك في يدك. قول لي اخي سليمان. اللي كيكون مكري بالوراق ديال الشركة business تاخذ مع LTD ديالو، ولا من الاحسن كري انت business. الا كنتي بغيتي تكري business راه ممكن تكري business، تاخذ مثلا LLC ديالك، ما تخدمش ب LTD، من الاحسن تخدم ب LLC وتصاوب ال compte ديالك من الاول business، راه possible. ولا كنتي غتشري صافي. دابا حنا غادي نمشيو عاد، انا غير شفت واحد كيطلع لي ال ads تبيعو معناها. قول لي. قلت لك انا غير طلع لي ال ads ديال واحد كيبيعو معناها، بغيت نسولك وصافي، فهمت؟ من الاحسن الا بغيتي تاخذ ال compte يكونوا في هاد المعايير كما قلت لك. الا كنتي باغي تشري من عند شي واحد ماشي يكون باقي ما دايرش من ال suspend، وحتى الا كنتي باغي تاخذو من عنده. ما دايرش من suspend، يكون قديم بعدا، على الاقل يكون قديم. هذا ما كان. ومن الاحسن bro تكري راسك، تكري راسك، فهمتي؟ دابا صافي. يكون عندك اصدقاء ديال كل واحد لصق فيه compte، كل واحد لصق فيه compte، كل واحد لصق فيه compte، يبقى يورمي لك. صافي، كري واحد ال backup ديالك. وراه كاينه حتى la méthode ديال كيفاش دوز ال bypass وكيفاش دوز السيلفي. الا بغيت تكري multiple account باش تكري ال backup ديالك، راه شي disponible عندنا حاليا. غير هي خصك شي دوز ال compte ديالك الورمين بالطرق كاملين باش هكا يصدق لك ال compte ديالك ان شاء الله. شكون اللي عنده شي question اخر الدراري؟ واحد السؤال اخويا مهدي، على حساب كنت في ستوريات ديالك في الانستا كنتي بارطاجيتي واحد البنكه سميتها يمكن مونيكو واقيلا، واش trusted هذيك la banque؟ trusted تقدروا تخدموا بها؟ انا الدراري الا كنتو في l'Europe غنحاول نبروفايدي لكم بنكه اللي مزيانه غتخدموا بها و tranquille وتوصلوا الفلوس فيها دغيا من Etsy. الا كنتي في l'Europe خدم ماي فاين الا كنتي déjà كتعرفها. ولا كنتي déjà في l'Europe اخي انور، راه ممكن تصوب في des banques اللي كاينين في l'Italie. راه je pense كاينه نيكل، كاينه N26، كاينه حتى هالو بانك ممكن تحل فيهم، كاينه بورسوراما. راه انت دابا في l'Italie ممكن تحل بال passeport ديالك وتخدم بالبنك ديالك، ولكن ملي تبغي تاجوتيه في ال shop ديالك، ملي تكون كتكري ال shop ديالك دير السمية اللي كاينه في ال account ديالك. هادو banques virtuelles ولا بونك كاينين؟ حقاش دابا انايا لا جيت للطالب. كاينين حقيقيين، بالاخص N26 مزيانه. حيت دابا ماي فاين حتى هي مزيانه، كاينه في بلغاريا، ممكن تصوب فيها compte ديالك من المغرب tranquille غير بال passeport. ضروري دوزو بال passeport ودوز السيلفي، صافي. واحد 48 حتى 72 ساعة غيطلقوا لك ال account ديالك. وبالنسبة انت راه مستقر تما في طاليان با انوار، خدم بالبنوك المحليه، فهمتي؟ حيت دابا مازال يلاه جيت للطاليان، واخا مصيب وراقيه légal كلشي مزيان، ال passeport. ولكن باقي ما كريتش compte bancaire ديالي دابا. داكشي علاش سولتك واش كاين شي بونك كريا غير من الويب زعما بلا من غير زعما هادو اللي هنايا. هادو اللي بارطاجيت معاك كاملين ممكن تكري بهم غير بال passeport ديالك، فهمتي؟ ملي سالي ال live اخاي مهدي الله يحفظك، كتب لنا السميات في واتساب هكا يقدر كلشي يستافد باش ما نساوهمش. ça marche، نبارطاجيهم مع الدراري اللي كاينين في l'Europe. وبالنسبة اللي كاينين في المغرب، الا كنتي غتخدم account ديالك مغربي، خدم ببنكه ديالك مغربيه، ما تخدمش ببنك اوروبي. علاش؟ في المغرب ضروري تخدم بالمال الدرهم، ولا كنتي في اليورو راه اي بنك في l'Europe ممكن تخدم به في ال compte ديالك في l'Europe. علاش؟ لانه عمله وحده. عاوتاني ما يمكنش من l'Europe تسويتشي ال USD مثلا، تكون عندك راه يمكن اليورو تبغي تسويتشي ال USD، oui. راه يمكن هو الخطا اللي وقع ليا واقيلا باش تكون suspend، حقاش انا كاين في l'Europe ولكن خدام البنكه ديالي اللي كاينه في المغرب. وكان يمكن هادشي اللي فيريفي ال compte bancaire vérifié في Etsy؟ لا، حتى جاتني اول مبيعه وتعطي واحد small deposit وقالوا لي كتبوا لينا باش نعرفوا بلي ال compte ديالك راه ديالك. وصلني وفيريفيتو ومع ذلك ال compte suspend. ça marche. ال compte ديالك كنتي كتورميه مزيان؟ اه، جيت للطاليان باش ورميتو اكثر من 15 يوم واقيلا وانا كنورمي فيه، وملي كريتو ليستيت les produits ديالي بقيت خدام tranquille، كاين حتى مشكل. produits اللي خدمتي، les produits اللي خدمتي؟ دايرهم design، عندي شوية مع ال Illustrator، كنديرهم manuel بيدي، ماشي بال AI وماشي كناخذهم، غير كنت انسبيرا من les designs اللي جايبين المبيعات بزاف. فهمتك. شوف، انا قلت يمكن هذا ال plan يقدر يكون مشكل. ال account، شوف، انا بالتجربة ديالي شكون ما ورميتيش ال account ديالك مزيان، ما عطيتيش حقه في الورمين، ويكون ضروري حتى من بعد بارطاجي معايا les produits اللي عندك في ال shop ديالك، نحاول نشوفهم باش نتاكد مزيان ونقول لك واش يقدر يكون شي خلل اللي في ال produit ديالك ولا في الطريقة ديال listing ولا شي لعيبه، يكون هذا هو السبب اللي ما درتيش. علاش؟ لان ال compte ديالك مصوبو في المغرب، ياك؟ لا، حتى شي الطريقة دابا صايبت. عاد صوبتي؟ بالنسبة لل description اللي داير لهم انا في كل produit. ال compte ديالك صوبتي في الطاليان ودرتي بنك مغربي؟ اه. لا لا. خطا هذا. تصوبوا في المغرب ودير معاك مثلا اي منطقة في العالم كامل تخدم به راه tranquille. اما شوف، في l'Europe خاصك تكري IBAN ديال l'Europe، فهمتي؟ يكون يورو. فهمت، واخا، شكرا اخويا مهدي. ويقدر يكون عاوتاني حتى العامل ديال ال suspend حتى هو يقدر يكون حتى هو ما. السبب حيت تقريبا 3 شهور وانا خدام، ولا اكثر من 3 شهور انا خدام tranquille. Une fois جاتني اول مبيعه، من مورا 3 ايام suspend ال compte حتى جاتني المبيعه. Ça marche، فهمتك. contacté ال support ديال Etsy، جاوبو. كيما هضرت معاك privé، عمرت appel، درت اللي صيفطو ليهم، ودات واحد ما 4 سوايع ولا 5 سوايع، قالوا لي راه ال compte ديالك من بعد ما درنا ال review فيه راه ما عندكش الحق تليستي فيه حتى شي produit، والمعلومات ديالك كامله. نعم. Permanently suspend؟ لا، ماشي permanently، لا. ما عطاوكش؟ ماشي permanently، لا. ملي جاوبوك ما عطاوكش permanently، ما قالوش لك؟ لا. لا، قالوا لي غير ما عندكش الحق تليستي حتى شي حاجة اخرى، وما عندكش الحق تستخدم نفس المعلومات اللي كاينين في هذا ال compte باش تصايب بهم compte اخر. Donc ما حدهم قالوا لك هاد القضية ديال هاد المعلومات تصاوب بهم compte اخر، donc راه permanently suspend. تحاول تبارطاجي معايا ال message اللي باش جاوبوك. واخا. هاد القضية ونقول لك، وانا متاكد انه شوف غيكون permanently suspend. الا كنت الا غيكون permanently ملي قالوا لك ما يمكنش تعاود تصاوب بهاد المعلومات بهاد سميتو. واخا خويا مهدي، شكرا بزاف. حتى المورا ال live ان شاء الله ونبارطاجي معاك ال message. شكرا بزاف، السلام عليكم. الدراري، كاين شي question باش نحاولوا نساليو ان شاء الله la séance؟ حنا درنا هاد ال séance هادي غير على ال création ديال les accounts. كما قلنا الدراري، غنحاولوا نتسناو ان شاء الله حتى le 6. باقيين كاينين بزاف الدراري اخرين، كما قلت لكم، باغيين يتانتيغراو باقي ما تانتيغراوش، donc كنحاولوا نتسناوهم ان شاء الله حتى le 6 ونزيدو نافونسيو مزيان. Donc بارطاجيت معكم في هاد la séance هادي كيفاش تكري ال account ديالك وكيفاش تفورميه باسهل طريقه، سوا في l'Europe سوا في المغرب. و اللي عنده شي question الدراري يحاول يقولوا لي قبل ما نساليو ان شاء الله، تنبداو ان شاء الله مزيان في le 6 1 وندخلو ديك الساعة ان شاء الله في القاصح. ومن دابا الدراري اللي حاضرين في la séance، حاولوا تصوبوا les comptes ديالكم شي قدام. Oui. بالنسبه اللي بغى يفتح بزاف ديال les accounts، دابا ما يمكنش تعول على compte واحد، يمكن مثلا دير ثلاثة ولا جوج ديال les accounts. واش كاينه شي méthode باش انك تفتح؟ كاينه واحد la méthode، عندنا واحد la méthode disponible. راه معنا عياد حتى هو هنا في ال workshop، راه كيسمع، راه déjà خدام عندنا، راه خدام بها، كيفاش كدوز ال bypass، كيفاش كدوز ال fees في اي country بغيتي. راه كاينه disponible. المهم الدراري، هاد القضية هادي غنخليوها اخر حصة في ال workshop، بعدا نبارطاجي معكم ان شاء الله la méthode كاملين، ونبارطاجيها معكم الدراري بواحد الثمن اللي رمزي ديال بصح، لان vraiment la méthode راه غالية بزاف. باش دوز ديك ال bypass ديال ال selfie ولا ديال ال fees ولا شي ديال سميتو، راه صعيب بزاف، راه غالية بزاف، وصعيب اصلا تلقاو. علاش؟ راه كاينين les méthodes بزاف، ماشي ما كاينينش، ولكن ماشي شي méthode اللي محكومة ومخدومه ومدروسه اللي غتخدم لك في Etsy مزيان وتخلي ال account ديالك يكون trusted. المهم راه كاينه la méthode، راه déjà معنا عياد هنا يقدر يكونفيرمي لكم ال méthode، راه هو خدم بها شخصيا ويقول لكم كيفاش خدام عليه. واش الاخر séance ان شاء الله، ونبارطاجيها معكم بواحد الثمن اللي رمزي، باش comme ça تكون كتكري حتى ال backup ديالك في Etsy، باش تبقاش معول على account اخر، باش ما كنربيوش ال compte على compte، ما كنربيوش الكبده على حتى شي compte، فهمتي؟ تنخدمو compte maximum، نجرو منو داك ال bénéfice ديالنا. راه des fois يقدر يكون شي client هو السبب ديال ال suspend ديالك. المهم هادشي غنطرقو ان شاء الله في les séances الماجيين، باش الا تسد ال account شي مرة ولا هادي صافي، ما كنربيوش الكبده، كندوزو suivant account الاخر، مابقاوش معولين على compte واحد. Ça marche. شكون عنده شي question اخر الدراري؟ الوقت هنا بزاف، 3 دقائق. Ça marche، je pense الامور مفهومه، فهمتو كلشي الدراري. المهم راه هاد la séance كنسجلوها دابا، نحاول نبارطاجيها معكم كاملين par email، غنصيفطها لكم كاملين باش comme ça ترجعوا ليها باش تعرف كيفاش انك تفورمي ال account ديالك. وواحد القضية الدراري اللي مهمه، من الاحسن les vidéos اللي كنصيفط لكم، انت خدي شي workshop خلصتيه فلوسك مثلا، ضارب عليهم تماره، شوف مثلا انت الطريقة كيفاش حضرتيهم. من الاحسن الدراري les vidéos ديال ال workshop يبقاو بيناتنا ويبقاو عندنا، باش comme ça مابقاش انا ريكوردي لكم ديما هادشي اللي كيدوز في ال workshop ونصيفطو لكم. حتى شي فيديو الدراري من الاحسن ما يخرج. لان نتوما الدراري مخلصين رزقكم كما تنقولوا في ال workshop، راه ماشي غتمشي تبارطاجيها مع واحد for free كدا. المهم الاحسن les vidéos اللي نبقى نصيفط لكم ما يخرجوش هاد الدراري باش نافونسيو في ال record، تا هو نبقى ريكورديو ونحطو لكم، وراه كاع داكشي اللي كيتريكوردا غنبقاو نحطو ان شاء الله في يوتيوب حتى من بعد نسالو ال workshop، ماشي دابا، حتى من بعد نبارطاجيو داكشي ان شاء الله. صافي هذا ما كان الدراري. نتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة كيفاش تصاوب ال account ديالك. ان شاء الله الدراري ما كاينش شي question صافي تسالي دابا. Ça marche، الامور مفهومه. Bonsoir الدراري، نتمنى لكم ليلة سعيدة، بداية موفقة في مجال Etsy وان شاء الله. كلشي الدراري يصوب ال account ديالو من اليوم ان شاء الله. والدراري نتلاقاو في ال séance الماجيه ورا ال groupe واتساب. خي سليمان مرحبا. خي سفيان مرحبا. En attendant بما جاو الدراري الاخرين ونبداو ان شاء الله. السلام عليكم اخوان، بخير. سلام خي سليمان، ça va مزيان؟ الحمد لله خي مهدي، انت بخير مزيان؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. نتسناو غير بما دخلوا الدراري الاخرين ان شاء الله نبداو. صافي ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا خي نبيل، ما كنسمعوكش، حاول تاكتيفي المايك. الا كنتي داخل من ال PC راه تحاول تلقى المايك اللي تحت على اليسار ديالك. لا ماشي نسمعوكش اخي نبيل، المايك عندك ما خدامش. حاول تاكتيفيه من التحت على اليسار. المهم الدراري راه la séance كنسجلوها باش comme ça صيفطها لكم في الاخر. غتكون هاد la séance هي اول séance ان شاء الله ديال كيفاش نصاوب l'account ديالنا في Etsy. واخا يكون ال suspense ديالك، واخا نتسناو يدخلو الدراري. اي نبيل كدوي واقيلا؟ لا لا، هو التلفازه مشعوله واقيلا، نطفيها ولا؟ لا، حاول تطفي غير المايك من الاحسن. واو. الدراري كل واحد يحاول يبريزونطي لنا راسو، عرفنا على راسو مزيان. كما تجمعوا الدراري الاخرين بداو ب centre 3 M. احسن الدراري c'est mieux كل واحد يبقى يدخل بالسميه ديالو باش comme ça نبقاو عارفين الاسماء ديال بعضياتنا. نبداو ب centre 3 M، حاول تبريزونطي لنا راسك. انا ما عرفتكش bro، ولا ما عرفتك، احسن كون دخلتي بالسميه. سنوك اخي centre 3 M. ما شاء الله. شنو السمية، شنو الاسم الكريم؟ احمد بن علي اخويا. احمد. اي مرحبا من جديد. مرحبا احمد، مرحبا. حاول تبريزونطي لنا راسك على الدراري ونتعرفوا عليك. سولني نجاوبك خويا. حاول تبريزونطي لنا راسك، تقدم لنا راسك الا ممكن. باش comme ça هما يعرفوك سليمان، سفيان، نبيل، ياسر. اش غنقول لك، انا من مواليد 1981. Oui، كنسمعوك، oui. كندير l'e-commerce، مزوج، عندي وليدات. اللهم بارك، الله هذا ما كان. حققتي شي نتائج من ال commerce ولا باقي؟ الحمد لله بخير. الحمد لله. فين مستورين. كتخدم في المغرب؟ المغرب، اي. Ça marche، مزيان. الله يحفظك. شرفينا اخي احمد. دوزو سليمان. السلام عليكم، انا سليمان من تطوان، كنخدم les services، création ديال les sites web، video editing، motion graphic، ودابا ان شاء الله نبدلو ال domaine، ندخلو digital من بعد من les services باقي ديال ال client. ان شاء الله، ان شاء الله. مرحبا بو سليمان. داكشي اللي كاين. نتمنوا شكرا. لك موفقين ان شاء الله في هذا ال Etsy. نبداو بالاخ سفيان. خي سفيان دروس، واش présenter لنا راسك ممكن؟ مرحبا اخي مهدي، كتسمعني؟ نسمعك، oui. انا ما سميتيش سفيان، انا احمد، غير هذا سميتو باش خدام ال PC ديالي، داكشي علاش. Ça marche. معاك احمد من اكادير، كندير ال digital product هادي عام تقريبا باش بديت. Ça marche. Digital product légal ولا illégal؟ تعرفوا Etsy؟ لا، légal، print on demand ولا داكشي ديال KDP ديال الدراري الصغار في TPT اللي كتسمع به. Ça marche، مزيان. و Etsy يلاه بديتو مؤخرا في print on demand. Print on demand، POD. POD، يلاه بديتو مؤخرا في Etsy، يلاه فوكسيت عليه دابا واحد الشهر تقريبا. Ça marche. Déjà عندك store خي سفيان لا ديال Etsy؟ عندي store تقريبا عام دابا، فتحته في 2023، ولكن كنت كنقز من حاجة لحاجه، صراحة ما بقاتش، هذاك الشيء علاش. Ça marche، ça marche. القضية اول حاجة ندويو عليها ان شاء الله ال workshop كامل وان ديك شاء الساعة كنت الله سفيان. ديك الساعة كنت متبع الترند، وشحال من حاجة كنجربها وكنعاود عاوتاني نجرب حاجة اخرى. بحال قلتي ال store عندي تخربق واحد شويه، في الاخر فاش فوكسيت على ال POD. Ça marche. ندوزو لنبيل. متشرفين اخي سفيان ومرحبا بك معنا في ال workshop هذا السبت. السلام خويا مهدي، بخير؟ حفظك اخي نبيل، كي ça va انت مزيان؟ الحمد لله خويا. المهم نبيل من مدينة مكناس، من مواليد 2004، طالب جامعي. متشرفين اخي نبيل. الله يحفظك. المهم خدمت شوية في Fiverr. موفقة في Etsy ان شاء امين. الله. امين اخويا مهدي. خدمت شوية في Fiverr، Fiverr كنت نقاد les logos، فهمتي، وكنت تالف حتى انا بحال اخ سفيان، تنخدم هنا، خدمت في Etsy وسبانداولي، خدمت في Gumroad شويه، خدمت COD في الخليج، ما خليت فين خدمت. من هنا لهنا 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 لهنا. فهمتي، كنت تالف. Ça marche، مزيان مزيان. واش شرفينا اخي نبيل سعدون. الله يحفظك خويا. ندوزو لياسر مودي، واش présenter لنا راسك بو ياسر؟ ياسر معنا؟ خي نبيل، الا ممكن تطفي المايك الله يخليك. مرحبا. Ça marche. خي ياسر مودي، الا ممكن ت présenter لنا راسك. واش معنا ولا لا؟ الا ما كنتيش بغيتي تدوي ما كاينش المشكل، غير قول لي في الشات واش معنا ولا لا باش comme ça نعرفك واش معنا. Ça marche. ندوزو لحمزة العسري، حاول ت présenter لنا راسك حمزة. فين اخي مهدي، كتسمعني مزيان؟ Oui، تنسمعك مزيان، oui. ياك، انا حمزة من القنيطره، 24 عام. المهم انا طالب جامعي كما خلى الدري. انا كنت كنخدم في ال email marketing اللي عرفتوه. المهم كنت كنتوشي فيه شي لعيبات، المهم كيتي دابا، mais انا كان Etsy كان كيدور ليا في بالي بزاف د المرات، mais كنت كنحل les accounts كيتسد. Mais دابا قلت راه كان واحد الدري صاحب خويا هو اللي كان عرفني عليك نتايا. Mais دابا نيت باش بديت معاكم formation. مرحبا خويا حمزه، نتمنى لك بداية موفقة. الله يحفظك. ان شاء الله. امين. خويا الغني عن التعريف. فين خويا مهدياني؟ انت بلا ما ندوي لك، انت spécial، ماشي spécial على كاع الدراري، بحال كاع الدراري، ولكن انت déjà خديتي consulting، déjà تانتيغريتي بزاف les services اللي déjà. الله يحفظك خويا مهدي. الدراري معكم عياد قلعة السراغنة، étudiant، كنت خدام في COD و déjà خديت مع خويا مهدي consulting وعرفت ال value اللي كيعطي، ومني دار هاد workshop تانتيغريت معاه حتى هو. مرحبا با عياد، خديتي من عندنا حتى ال méthode واقيلا ديال ال création. اه، حتى ال méthode ديال ال création. Ça marche. شحال لحد الان، شحال كريتي من account با عياد؟ دابا مكري شي 20 account، ولكن ماشي ديما كنكري. ها على صوبتي backup واحد خليتي à côté. اه. مزيان با عياد، شرفين با عياد. الله. نعاود ندوزو لياسر مودي، الا ممكن تبريزونتي لنا راسك الا كنتي معنا نعرفوك. Oui، السلام عليكم، معكم سعيد من الدار البيضاء. خويا انا بديت في Alors اللي ممكن تطفي ال mic، ça marche. سير با ياسر. معك سعيد من، ماشي سميتي ياسر، سميتي سعيد من كازا. Ça marche، عرفتك، عقلت. اييه خويا، انا ما كذبش عليك، خدمت في سميتو ال Etsy، وخدمت بزاف ديال les المواقع، المهم بزاف ديال المواقع، وعندي واحد الخبرة شوية في هادشي ديال اللوغو وهادشي ديال اللوغوات. Ça marche، ça marche. يلا غتبدا Etsy اول مرة بو سعيد، ما عندك؟ لا، كنت بديت في ال Etsy، ولكن اخويا كيتسدوا لي les comptes بزاف. اه، كتكري كيتسد ال compte. اه، كيتسدوا لي بزاف، كيتسدوا بزاف. Ça marche، ça marche. شرفينا با سعيد ومرحبا بك معنا. الله يحفظك، الله يحفظك اخويا مهدي، الله يحفظك اخويا. با انوار الشلحاوي، حاول تبريزونتي لنا راسك. السلام عليكم دراري، خويا مهدي، السلام عليكم. السلام عليكم. نتمنى تكونوا كلكم على خير. معكم انوار من جديده. Déjà كنت خدام في Etsy غير من المغرب قبال شحال هادي، كنت بديتو في شي اكثر من سنين دابا، كنت خدام بخير، كنخدم design SFG يعني digital، كنت خدام بخير وما كنتش عارف ال rules كيفاش كيخدموا ال policy ديال Etsy، ودخلت شوية فلوس ماشي بزاف من بعد، حيت كنت كناخذ تصاور واجدين وكنعاود نبيعهم، ما كنتش عارف كيفاش ال policy ديال Etsy، وسدوا لي ال compte تقريبا. من ذاك الوقت وانا فما كنكري شي compte. نسولك اخي انوار، منين كنتي كتاخذ هاد ال SF؟ من Pinterest. ما كنتش عارف راه Pinterest ماشي free زعما، كنت صحاب لي هي بحال الشكل ديال Pixabay ولا Pexels. Bravo. كناخذ وكنبيع normal، كيجوني مبيعات بزاف. من بعد صافي عطاوني انذار الاول، انذار الثاني، ما كنتش عارف، يعني ال domaine جديد عليا، سد ليا ال compte. من ذاك الوقت اكثر من 7 سنين او 6 سنين دابا، حتى compte ما كيصدق ليا في Etsy، sauf مؤخرا ملي جيت للطاليان كريت compte في Etsy بنفس les informations، غير ملي وصلت ال vérification ما درتش vérification ب carte nationale، درتها بال passeport ديالي وتقبل ليا وبقيت خدام مزيان. اول ما بيعه غتجيني ال compte suspend. Suspend permanently، ما عاودتيش؟ Non. لا، باقي عندي l'accès لاي حاجة في ال compte ديالي، نقدر ندخل ال dashboard، ندخل البلاصة ديال ال finance، ديال ads، اي حاجة الا ال listing ديالي اللي ما عنديش الحق دابا lister حتى شي produit، وكاع ال listing اللي كنت حاط ما كيبقاوش يبانوا في ال dashboard ديال Etsy، يعني اي واحد قلب عليا ما يلقانيش. Ça marche، ça marche. شوف، ملي كتسسباند ال compte با انور، في بعض الحالات كتقدر ممكن انك تدخل ال dashboard ديال ال shop ديال كل المسائل، وهذا ما كيعنيش انك راك actif في Etsy، فهمتي؟ برافو. راه des fois تقدر عاوتاني يكون مسيسباندي لك ال account ديالك Payeer directement، مع كتدخل كيكون مسيسباند. فهمتك. Donc هادشي كامل الدراري غنطرقوا ليه ان شاء الله في ال workshop. مرحبا با انور. مرحبا. على الثقة ديالكم حيت تقشوا في هذا ال workshop هذا. ان شاء الله الدراري، اي واحد تانتيغرا معنا راه غياخذ ال value، غياخذ ال value، غيستافد ديال بصح. ونبداو الدراري باول حاجة اللي هي مهمه، وكنقولها للدراري اللي دازوا معايا في ال coaching ولا في ال consulting ولا في اي حاجه. واحد الحاجة اللي ضروري مهمة باش تكونوا كاملين سمعتوا بها، اللي هي ال mindset. الدراري، ال mindset كتشكل واحد 80% ديال النجاح ديال الشخص، لا في عالم الويب، لا في الحياة الواقعية ديالك، لا في اي حاجه. donc الدراري، باش تسيرفيو مزيان في ال domaine وتخدموا مزيان في ال domaine، لا في Etsy لا في اي domaine ولا في اي حاجة في هذا العالم، ضروري تكون عندك ال mindset. ال mindset علاش؟ لانك كتشكل واحد 80% ديال النجاح ديالك كما قلت لكم. و personnellement الدراري، recommander لكم واحد القضية اللي واعره، اللي déjà تنريكومونديها للدراري، لا في ال coaching لا في ال consulting حتى هي. وواحد القضية بغيت نقول لكم بعدا الدراري، ال workshop الدراري راه بحال غيكون فيه داكشي ان شاء الله بحال ال coaching، باش ان شاء الله تستافدوا من ال value ديال بصح، باش ما تقولوش صافي هذا غير workshop، داكشي راه غيكون ما يكونش فيه ال value. غيكون ال value الدراري ديال بصح ان شاء الله في هذا ال workshop. ورجعوا للموضوع اللي كنت بغيت نقول لكم. ال mindset كما قلت لكم كتشكل واحد 80% ديال النجاح ديال الشخص. والقضية اللي غنريكومونديها لكم الدراري هي انكم تفرجوا في الوحدة ديال العقلية في دوره المفيد اللي داير سيمو لايف. هذيك الوحدة الدراري غتعاونكم مزيان الا تفرجتي فيها كامله، فيديوهات كاملين تبعتيهم، الفيديو الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، راه غتفهموا مزيان الدراري شنو هي ال mindset. وخا نعيا ما نشرح لكم ال mindset، راه داك السيد راه شارحه مزيان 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 مزيان. حنا ما كيهمناش ال formation ديالو هو ولا داكشي اللي داير هو، حنا ما بغيناش داكشي ديال ال formation، لان ال formation كدوي على ال e-commerce في الخليج و même temps كيتماركيت على ال e-commerce باش تجي تخدموا à travers هما في الخليج. donc حنا اللي كيهمنا في هاد ال formation هي الوحدة ديال ال mindset. انا كنريكومونديها لكم كاملين انكم تفرجوا فيها الدراري، لان غتعاونكم بزاف، غتعاونكم بزاف، غتعاونكم بزاف. غنحاول نشري معكم ال dashboard باش نوريكم، غتكونوا كاملين عارفين الدورة ديال المفيد بما انكم ولاد الويب، تكونوا كاملين كتعرفوا المفيد كما قلت لكم. نحاول نبارطاجي معكم l'écran باش تكونوا كتبان لكم l'écran الدراري، ياك؟ Ça marche. غتدخلوا لمفيد.club، غتصوب الايميل ديالك، غتلينكي مع ال plateforme، صافي غتجي هنا غيطلقوا لك les vidéos باش تفرج فيهم. غنحاول نوريها لكم الدراري. ها هي هاد الوحده، وحده العقليه. من الاحسن تفرجوا في les vidéos كاملين، فيديو بفيديو بفيديو بفيديو، واحد بواحد بواحد، باش comme ça تستافدوا منا، تستافدوا مزيان من ال mindset وتفهموا مزيان ال mindset، لان vraiment سيمو لايف شارحه مزيان الدراري. و الا لاحظتوا معايا هنايا غير العناوين ديال الفيديوهات راه غتفهموا شنو هي ال mindset. من الاحسن تفرجوا فيها كامله، راه الا ما تفرجتيش في فيديو ما كيخليوكش دوز فيديو اخر. وحاول تزربها بحال هكا ولا كدا الا ما قدرتيش تسمع. انا كنريكوموندي لكم تسمعوها بال détail الدراري وتستافدوا منه. انا شخصيا الدراري، وهادو بلا ما نقولش انا كاملين ضروري مرات نزيغو كنخرجوا على الطريق، ما تنبقاوش مفوكسين في الخدمه، تنبغيوها. تنحاول نرجع نتفرج في هاد les vidéos ديال ال mindset، كنحاول نرجع نخدم مزيان، كنتموتيفا، نحاول نفوكس. ومن هنا الدراري بغيت نوجه لكم واحد القضية لكاع الدراري اللي دوا معايا على قبل هذيك القضية ديال كتبقى تنقز من حاجة لحاجة لحاجة لحاجه. هذيك القضية الدراري ما بلانش ديال انك تبقى اليوم خدام Etsy، غدا تمشي eBay، غدا تمشي ال cash on delivery، غدا تمشي عاوتاني digital product، IPTV، داكشي. فوكسي في حاجة وحده، عطيها الوقت، عطيها الجهد ديالك، عطيها l'énergie ديالك كامله، راه غتعطيك كما تنقول. راه par expérience الدراري، راه حتى انا كنت خدام COD هنا في المغرب، خدمت في l'Afrique، خدمت شوية في l'Europe، شوية ال cash on delivery، خدمت شوية في الخليج ما توفقتش فيه. اللي خدمت فيه مزيان الحمد لله هو المغرب و l'Afrique. من بعد عاد اكتشفت العالم Etsy، تلاحيت ال Etsy، بقيت خدام في Etsy e-commerce cash on delivery. مني وليت كندخل داكشي اللي كثر مني كندخل في ال cash on delivery، وليت مفوكسي في Etsy كثر، وحيدت ال cash on delivery نظرا لان Etsy فيه l'automatisation ديال الخدمة وفيه بزاف د البلانات زوينين على ال cash on delivery. هذا في النظر ديالي، وكل واحد الدراري راه شنو كيفضل. علاش؟ لان في Etsy ما كتحتاج ت confirmer les commandes، ما كيحتاجش منك مثلا ديك الصداع الراس ديال la livraison بزاف مع ال client. واهم حاجة اللي كتجيني زوينة واللي مهمة واللي ما كايناش في ال cash on delivery هي انك تخلص في la commande ديالك قبل ما انك تصيفطها، سواء كنتي خدام physical سواء كنتي خدام digital. المهم الدراري حاولوا تفرجوا في ال mindset، حاولوا ت focus يو. ولا كنتي خدام Etsy حاول تعطي l'énergie ديالك مزيان مزيان مزيان. ولا تفرجتوا في الفيديوهات ديال ال mindset، انا متاكد انكم راه تكونوا غتعطي ال focus ديالك في شي حاجة راه غتعطيك، فهمتي؟ راه غت focus ي في Etsy راه غتنجح في Etsy. علاش؟ لان النجاح الدراري كيتعلق بك انت، كيتعلق بالعقليه ديالك انت، كيفاش انت كتخدم، كيفاش انت غت manager ديك ال risque ديال ال suspend ديالك account. حيت هاد القضية ديال ال suspend بالاخص في عالم Etsy اللي كان نقدر نقول لكم كتمرض واحد 90% ديال الناس اللي كيخدموا في Etsy وكي abandonner وما كتخليهمش يكملوا. وهذا في حد ذاته ماشي سبب اللي ما يخليكش تكمل في Etsy. الا مشى ال compte ماشي معنيش صافي راه نهاية العالم في العالم Etsy. راه بحال ال cash on delivery، Facebook Ads مثلا suspend لك فيسبوك راه بحال هكاك، راه كتمشي كتقلب على فيسبوك اخر كتخدم. حنا هنا في ال workshop ما ن partager وش كيفاش تمشي تقلب على compte اخر تشريه وتخدم به، غن partager معكم كيفاش تصاوبوا les accounts ديالكم. وهادشي اللي غنديرو في هاد la séance الاولى ان شاء الله. وبالنسبة للدراري اللي م suspend لهم les accounts غنبدا بهم هما الاولين. غندوزو للدراري اللي باقيين fraîches، باقي عمرهم صوبوا des accounts في Etsy وباقيين يلاه باغيين يبداو. اول حاجة الدراري، بالنسبة للناس اللي م suspend لهم les accounts ديالهم وباغيين ي créer و new accounts ويصدقوا لهم ان شاء الله. اول حاجة الدراري اللي غنقول لكم، Etsy ك détecter اربعة المسائل اللي هما ال IP ديالك، ال IP ديال الويفي ديالك، هذه اول حاجة. ثاني حاجة ال device ديالك وال MAC address ديالو، سواء كان تليفون سواء كان PC. ورابع حاجة اللي هي ال location ديالك، اللي البلاصة منين انت حليتي ال shop ديالك ولا البلاصة اللي كتدخل لها بزاف من ال shop ديالك. ورابع حاجة اللي هما المعلومات ديالك، المعلومات ديالك بما فيهم ال ID ولا ال passeport باش كنتي مصوب الاولاني و suspend داك ال account. ثاني حاجة البنك ديالك، الحساب البنكي ديالك اللي كتكون رابطو مع فيسبوك. هاد اربعة المسائل هادو تيكونوا déjà listed عند Etsy، تكون Etsy شاداهم عندها وعارفاهم عليك. une fois غتمشي تصاوب شي account اخر من نفس ال PC وما بدلتيش هاد اربعة المسائل اللي ذكرنا، راكم متاكد ان ال account راه ما غيصدقش لك وما غيخدمش لك 100%. Donc الدراري اللي م suspend لهم les accounts بالسميات ديالهم ب les infos ديالهم، كنحاول نقول لكم تبدلوا les infos اللي نتوما خدامين بهم، ياك؟ راه ضروري يكون معاك شي واحد في الدار، سواء خوك سواء اختك سواء الوالد الوالدة ولا الزوجة ديالك ولا شي حاجة بحال هكا. حاول تاخذ المعلومات ديالو، ياك؟ تصاوب بهم واحد ال compte ديال Etsy. ويستحسن انك تصاوب داك ال compte بحال مثلا الا كنتي في المغرب يستحسن انك ت warmer ه من 20 يوم حتى لشهر. علاش انا كنقول من 20 يوم حتى لشهر؟ باش comme ça كنقتلو الشك ديالنا، باش نكونوا متاكدين ان ال compte ديالنا راه غيصدق لنا في Etsy 100%. وواحد القضية اللي مهمة عاوتاني بزاف اللي هي ال warming، خصنا ضروري ن warmer و ال account ديالنا. Donc الا كنتي في المغرب من الاحسن ت warmer ال account ديالك من 20 يوم حتى لشهر. وانت كت warmer، كيفاش ت warmer؟ انا غن partager معكم دابا ال dashboard ونحاول نوريكم كيفاش ت warmer و les accounts ديالكم، راه بطريقة اللي سهلة. ال warming شنو هو؟ هو التسخين. وخصني نبقى ندخل chaque jour لل compte ديالي، ياك؟ اول حاجة شنو ندير قبل ما نصوب ال compte ديالي Payeer؟ شنو ندير؟ نمشي نحاول نصوب واحد ال boîte mail تكون بالسميه والكنيه. يستحسن انها تكون بالسميه والكنية ديال مول ال ID اللي تخدم بهم جداد. دوز ل Etsy، ياك؟ تخدم بالايميل ولا بال Outlook ديالك، شوف انت باش بغيتي، شوف كل واحد باش كيفضل انه يخدم، يا بال Outlook يا بالايميل. انا je préfère انك تخدم بال Outlook. ويستحسن ان السمية ديال ال boîte mail تكون بالسميه ديال ال ID، بحال مثلا انا سميتي مهدي الرضا، تكون مثلا مهدي الرضا@outlook.com ولا مهدي الرضا@gmail.com. ودوز ديك الساعة ال compte ديالك ديال دوز ديك الساعة ال Etsy. ويستحسن الدراري ومن الاحسن تصوبوا من التليفونات، ما تبقاوش تصوبوا les comptes ديالكم من PC، بالاخص الا كنتي في المغرب. غتصوب compte ديالك من التليفون، تحاول ت installer l'application ديالك ديال Etsy في التليفون. من بعد دوز ال compte ديالك. من بعد ما تكون بدلتي هاد اربعة المسائل اللي ذكرنا كاملين. الا كان suspend لك مثلا عندك ايفون، مثلا suspend لك في الايفون، غتحاول تبدل لك الايفون ولا دير شي تليفون اخر و télécharger l'application كما قلنا ديال Etsy، وتخدم ب la 4G وتبدل ال location اللي انت فيها. بحال مثلا نديرو مثلا الناس اللي كاينين في كازا، مثلا انا كاين في عين السبع، تمشي مثلا تبعد على ال quartier ديالك اللي حليتي منه اول مرة وتبدل ال IP ديالك كما قلت لك، تخدم بال 4G ياك، وتبدل المعلومات. وديك الساعة ندوزو ل Etsy. غتدخل الا كنتي صوبتي ال compte ديالك بالايميل، غدير se connecter avec email. راه الامور سهله، نحاول ن partager معكم l'écran باش تفهموني مزيان. وهادشي كامل الدراري ندوزو من التليفون، من الاحسن تحلو من التليفون ما تحلوش من ال PC. Voilà. Voilà، من بعد ما تكون صوبتي ال compte ديالك، من بعد ما غتكون télécharger تي l'application. انا دابا دخل من PC باش نحاول نشرح لك. دير se connecter، الا كنتي صوبتي ب email boîte mail ديال جوجل غدير continuer avec Google ياك. الا كنتي صوبتي ب Outlook غتجينا غدير s'inscrire، غتدخل boîte mail ديالك هنا، غتدخل السمية ديالك والكنية يكونوا كاملين هنا، واخا مكتوبة غير prénom من الاحسن تدخلهم كاملين، وتدخل mot de passe اللي بغيتي دير، ودير s'inscrire. انت صوبتي compte ديالك buyer. Buyer ça veut dire مشتري، انت داخل على اساس انك مشتري، ما غتدخلش على اساس انك تبيع من الاول، بالاخص الا كنتي في المغرب ولا كنتي في l'Europe. واحد القضية بالنسبة للناس اللي كاينين في l'Europe، ال warming من الاحسن واحد السيمانة حتى 15 jours. الا كنتي مثلا في l'Europe ولا مثلا في ال UK ولا حتى في ال USA ولا في l'Australie، حاول ت warmer ال compte ديالك مزيان، ت warmer ه مزيان واحد 15 jours كما قلت لكم. بالنسبة للناس اللي كاينين خارج المغرب ماشي في المغرب، في المغرب 20 يوم حتى لشهر وانت كت warmer ال account ديالك. Ça marche. وتحاول دير هاد steps هادو اللي قلنا. صافي، ملي غتكون صوبتي ال compte ديالك ça marche، تدخل تبقى تقلب في ال niche اللي انت بغيتي تخدم فيها، soit digital soit physical. نديرو مثلا الدراري ديال POD، مثلا داز الترند ديال New Year ولا ديال ال election، نجي مثلا نقلب New Year shirt، ممكن تكتب keyword، ممكن تبقى ت naviguer من la page الاولى. المهم كل واحد وكيفاش كيفضل. Voilà، من بعد ما نكتب ال keyword غيطلعوا لي بزاف د les listings الدراري. انا دابا نديرو راسنا داخل غير من التليفون، انا هنا داخل من PC كما قلت لكم. Voilà، ندخل نشوف les produits بحال هكا. ال warmer راه ساهل، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة الدراري، ولا كيبقى شي حاجة اللي ضرورية ومهمة باش هكا كتكون طلعتي من ال score ديال ال account ديالك. كيفاش ال score ديال ال account؟ مثلا كتزيد في المصداقية ديالو، كتخلي Etsy انهم يثيقوا فيك. من بعد ملي كت switcher ال compte ديالك seller، كتكون ديك الاحتماليه ديال انه يدوز من ال suspend ملي كتجيك ديك ال first sale. وضروري ال warming الدراري كما قلنا راه بالطرق اللي سهلة. Voilà، ندخل ندير مثلا ندير راسي كنشوف التصاور، ندير راسي غير buyer عادي، ما نديرش راسي مثلا شي scammer ولا شي روبو اللي داخل، ندير راسي buyer عادي، ندوز التصاور كاملين نشوفهم، نحاول نهبط ندير راسي كنقرا la description وانا غير كن switcher بحال هكا، نحاول نجي حتى لل reviews نشوفهم، نشوف الناس شنو تيقولوا على les produits ديال هاد ال shop هذا. واخا انا راه ماشي intéressé مثلا بهاد ال shop، نحاول ن warmer ال compte ديالي بهاد الطريقة كما قلت لكم. وإلا عجبك ال produit مثلا غدير ليه تشوف favoris، تورك هنا غيولي م ajouté في ال favoris ديال les products اللي كيكونوا عندك في ال compte ديالك. Voilà، دوز بحال هكا دير favoris، تدخل مثلا عاوتاني لل shop تشوف les produits، تشوف عدد المبيعات ديالو. Voilà، هنا كاين واحد القضية الدراري، حنا غنكونوا داخلين من التليفون في الاول، ما يمكنش تشوفها في التليفون ولكن في PC ممكن تشوفها، ويستحسن انك ما تدخلش من ال PC حتى ن avancer يو ان شاء الله من هنا شوية لقدام. غادي نوريكم هاد القضية. كاينين les stores اللي ما كيكونوش مدرقين les sales ديالهم، وهاد القضية راه مهمة بزاف في Etsy حيت كتعرف بها بزاف المسائل. حنا دابا خلينا غير في ال warming بلا ما نحرقوا steps، هادشي حتى من بعد ندوزو ليه ان شاء الله. Voilà، نحاول نشوف ال shop شحال ديال المبيعات محقق، نجي نهبط نشوف des produits اخرين مثلا في ال shop. الا ما بغيتش نجي، الا بان لي مثلا شي shop اللي محقق العدد ديال المبيعات مزيانه وفي ال niche ديالي، نحاول ندير لي follow داك ال shop. Voilà، انا عندي ب français، نحاول ندير لي مثلا abonner à la boutique، ça marche، ونرجع عاوتاني لل first page ديالي اللي قلبت فيها بال keyword، ونعاود نطابي keyword جديدة اللي بغيتي. الا ما عجبكش تقدر تبقى تنافيغي غير عادي في la page الاولى ديال Etsy وتبقى تشوف les produits، ولكن يستحسن انك تبقى تقلب في ال niche ديالك من الاحسن. Ça marche، نجي نشوف عاوتاني des produits اخرين، نبقى نعاود في نفس steps، نبقى ندير هاد القضية واحد من 15 من 5 دقائق حتى 15 دقيقة في النهار. نقدر ندخل اليوم، ندخل غدا، ندخل بعد غدا، بعد غدا ما ندخلش، بعد غدا ندخل عاوتاني واحد 15 دقيقة عاوتاني. المهم كيخصني نكون ديما actif في ال compte ديالي. الا زقلتي شي نهار ما فيها باس، ولكن من الاحسن انك تكون actif ولو غير 5 دقائق في داك النهار اللي ما تقدرش تدخل ليه. وراه في بلاصة ما تبقاش تسكرولي في فيسبوك ولا تسكرولي في انستغرام، راه من الاحسن تبقى تسكرولي في Etsy، تكون عندك واحد ال knowledge كبيرة في الناحية ديال طريقه الخدمة في Etsy. تبقى تكون كتنافيغي مثلا التصاور، كتشوف التصاور، كتشوف les produits كيفاش كيتخدموا في Etsy، كتشوف le titre، كتشوف هاد المسائل، la description. هادشي غندوزو ليه من بعد، لان هاد le titre وهاد la description ما محطوطينش غير هكاك، راه محطوطين بواحد la stratégie، بواحد الطريقه. وهاد الطريقة الدراري هي كتشكل واحد 70%، نقدر نقول لك انا حتى 90% ديال النجاح ديال الناس اللي كيخدموا في Etsy. حيت غير كاين اللي كيجي ل Etsy غير كيحط produit غير هكاك بلا ما يحطو بال keyword ديالو ولا بالكلمات المفتاحيه كما كنقولوا، بلا ما يدير التصاور كاملين، بلا ما يدير الفيديو. حيت هادشي كيعاون مزيان في ال SEO. هادشي تنافونسيو فيه ان شاء الله. حنا دابا غير في ال steps ديال كيفاش نكريو ال account ديالنا. Okay، نبقى ندوز عاوتاني نشوف التصاور، المسائل. الا عجبني ال product ندير ليه add to favoris، عاوتاني ندير ajouter au panier، ندخل عاوتاني لل store. ماشي ضروري ولكن يستحسن انك تدخل لل store. دابا هذا 859، voilà، هذا راه مهايدي ال sales ديالو، مدرك ال sales ديالو، ماشي بحال ال shop الاولاني اللي كنا دخلنا ليه كانوا المبيعات ديالو كيبانو. هكا كنقدروا نتعرفوا على بزاف المسائل اللي كيكونوا المبيعات كيبانو. Voilà، ندخل نشوف هاد le shop، ما جايبش مبيعات بزاف، ماشي شي حاجه. نحاول نرجع نشوف مثلا شي shop اخر محقق، مثلا غير à travers les reviews اللي كيكونوا راه تعرف انه راه محقق مبيعات بزاف. دابا دا 1800 les reviews اللي دايرينهم ليه الناس. نحاول ندخل نشوف عنده. Voilà، كاين واحد ال plan زوين اللي كنديروه في الغورمينات الدراري، بحال كنتبتو Etsy كما تنقولوا بهذا المعنى، ولكن هي غير واحد la méthode اللي زوينة وسهلة وتقدر تورمي بها حتى ال account ديالك وتطلع من المصداقية ديالك. تدخل لل shop مثلا بعد ما غتكون شفتي شي produit يكون مثلا custom، ولا يقدر ما يكونش custom، مثلا شفتي شي produit كيما كان n'importe quel produit، حنا دابا كنقلبوا في ال niche ديال POD. تدخل مثلا لل shop في السمية ديال ال produit ولا ال link ديالو، احسن شي ال lien ديالو c'est mieux. تدخل مثلا لل shop، تجي غتكونتاكتيه، غتصيفط ليه message، تقول ليه عافاك واش ممكن تصاوب ليا مثلا هاد ال produit هذا personnalisé ولا مثلا custom anglais بالمعايير اللي بغيت انا. Voilà، هو غيجاوبك، غيقول لك اه ولا لا. الا كان مثلا في ال niche ديال التيشيرت ولا في ال SF ولا في ال niche حتى ديال ال physical ولا حتى ديال l'artisanat، الا كان راه غيقول لك اه. مثلا غتحاول دريبلي، غتقول لي okay واخا. الا قال لك لا، بقى تحاول تكومونيكي مع ال seller بزاف في ديك ال discussion اللي تكون بيناتكم. المهم حتى هاد la méthode بقاو ديروها في الورمين، حتى هي غتعاون من المصداقية ولا من ال traçabilité ديال ال account ديالك انه يصدق فاش تسويتشي ان شاء الله seller. Voilà، رجع نبقى نقلب نشوف les produits، نحاول نبدل ال keyword. ما بغيتش مثلا نبقى غير في ال first page ديال Etsy ونشوف les produits اللي كيطلعوا ليا، حيت les produits اللي كيكونوا يطلعوا ليا انا في الاول اول مرة كيكون كيطلعوا لك des produits اللي Etsy بحال كتريكومونديهم لك. اما ملي كتبقى تقلب بال keywords بزاف راه كتبقى Etsy تريكوموندي لك les produits اللي كاينين في ال niche ديالك. بحال مثلا انا هنا في هاد ال compte هنا مثلا تنقلب في ال niche ديال POD بزاف، voilà تيطلع لي داكشي ديال POD، داكشي ديال الزربيه ديالنا ديال المغرب. Voilà، نبقى في ال first page عاوتاني، نجي مثلا نشوف les colliers ونكون في ال niche ديالي، نجي نشوف عاوتاني ونبقى نعاود هاد المرحلة هادي. تقريبا هذا هو ال warming الدراري، حاولت نختصرو لكم دغيا. هذا هو كيفاش نورمي ال account ديالي في Etsy. ومن بعد ما غنورمي النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، الرابع، الخامس، غنحاول ندخل ال account ديالي ياك، وندير ليه modifier، ونموديفي السمية والكنية ديالي كما في ال ID، ونحاول ناجوتي la date naissance ديالي حتى هي كما في ال ID، ونحاول اجوتي ال location ديالي مثلا كما كاينه في ال ID. مثلا كاين عندك كازابلانكا، دير كازابلانكا ال quartier اللي انت فيها، مثلا المدينة اللي انت فيها ماشي ال quartier. صافي هذا ما كان. ونحاول ناجوتي شي تصويره اللي تكون شخصية وتكون حقيقية ديالي، ماشي نمشي نهز تصويره من جوجل ولا مثلا نقلب عليها في Pinterest ولا نهزها من الانترنت ونجي نديرها في ال compte. احسن ما تكونش مصوبه حتى بال AI، احسن تكون تصويره ديالك حقيقية ديال مول ال ID، ماشي عندك شي تصوير اللي في ال ID مثلا بحال هكا واش بغيت ديرها في ال compte ديالك، لا تكون شي تصويره ديالك حقيقية كيبان فيها وجهك، تحاول تاجوتيها في ال compte ديالك. صافي هادشي في النهار الخامس، ونبقى نعاود هاد ال steps يوميا يوميا. هذا هو ال warming الدراري، وهادشي اللي كيخلي كما قلت لكم ال score ديال ال account ديالك يطلع من بعد ما تسويتشي seller. حيت ال warming علاش مهم في Etsy؟ لان Etsy بالاخص في المغرب كديتيكتي les scammers، وتديتيكتي الناس اللي تيخدموا ال black، وكاينين حتى les robots. راه normalement une fois تصاوب ال compte ديالك في Etsy تيبقاو يوصلوك des messages من عند des robots، راه كيقولوا لك راه جاتك المبيعه الاولى هادي هادي هادي. هادو كيكونوا des robots اللي كيكونوا مثلا راه الهنود، راه الدراري اللي تيخدموا في الويب راه كلشي تيعرف الهنود، راه كاينين بزاف في Etsy تيديروا هاد القضية، تيبقاو يصيفطوا les messages robots. Donc من الاحسن تبقى تورمي ال account ديالك باش ما تبانش انك scammer ولا تبان روبو، بالاخص الا درتي هاد steps هادو ولا طبقتيهم كاملين comme il faut في ال account ديالك، غتطلع من ال score ديال ال account ديالك. وراه ال warming ساهل، راه ما صعيبش الدراري. صافي هذا هو ال warming. وشكون اللي عنده شي question الدراري بغى يسول شي حاجة؟ سمعوني الدراري؟ كنسمعوك. واذا شرينا شي product ولا ماشي ضروري؟ ما سمعتكش اخي سليمان. واش تشري زعما شي product من Etsy مع شي seller واحد اخر ولا ماشي ضروري؟ لا ماشي، لا يستحسن انك مزيان فاش جبتي لي هاد القضية هادي نسيتها، وسؤال زوين. يستحسن انك ما تدوز حتى شي مبيعه في ال shop ديالك، من الاحسن ما تدوز حتى شي مبيعه. علاش؟ لان Etsy دابا عندهم des robots ديال AI، عاطيهم واحد ال data ديال الناس اللي دازو des scammers قبل ولا تيخدموا ال black ولا شي، حتى les robots كيفاش كيخدموا ولا الطريقة ديال الناس اللي دازو قبل كيخدموا، تيجيو تدوز ديك ال order الاولى طاب تيسباند داك ال account. Donc من الاحسن ما تدوزهاش، لان كما قلت لكم غتجي غدوزها غيسحبوك Etsy يا شي scammer يا شي روبو، واخا تكون انت personne physique تكون انسان حقيقي، une fois غدوزها بالاخص في هاد الوقيته هادي، لان Etsy vraiment مؤخرا راه zéro الدعوة بزاف، شحال هادي مازال كانت شوية مرخوفه، دابا لا. Une fois تجي تبغي دوز تقول زعما ندوز مبيعه باش يكون score ال account ديالي طالع شوية، غتجي دوز ديك المبيعه راه غيتسسباند داك ال account. من الاحسن ما دوزهاش، بالتجربة ديالي من الاحسن ما دوزهاش. من الاحسن الا دوزتيها راه يقدر يتسسباند داك ال account ديالك وانت باقي buyer، باقي ما سويتيش كاع ال seller. مفهومه با سليمان ياك؟ لا مفهوم. الدراري نتمنى تكونوا فهمتوا ال warming كامل، راه تقريبا شرحت لكم easy بطريقة سهلة، وهادشي كاملة شكون كتخدموا à travers l'application، وشكون من الاحسن داخل من التليفون. كاين شي question الدراري؟ شي واحد بغى يسول على شي حاجة؟ لا. تقريبا كلشي مفهوم. السلام عليكم خويا مهدي، بغيت نسولك الا ممكن. Oui مرحبا. بالنسبة ملي كتسويتشي seller، نديرو راه وارمينا ال compte ديالنا وجا الوقت باش نسويتشيو seller، alors ضروري كيطلبوا منك ال vérification ديال l'ID ديالك ولا بال passeport ولا، وكيطلبوا منك حتى وجهك حتى هو تبينو في فيديو، كيقول لك دور على اليمين دور على اليسار باش تاكدوا باللي انت راه انسان ماشي روبو. تماما. في الحالة ديالي انا مثلا، انا كاين هنا في الطاليان وقلت لي نسولتك privé، قلت لي تقدر تصايب ال compte ديال الزوجة ديالك. دابا الزوجة ديالي باقا كاع ما كاينه معايا هنا، مرتي كاع ما كاينه معايا حاليا في الطاليان، باقي ما جبتهاش. Alors الا خدمت ب les informations ديالها وغنوصل لهاد ال partie ديال ال vérification بوجهها وهي ما كايناش معايا، كاين شي méthode ولا شي حاجة باش نفيريفيو؟ هي من الاحسن هذيك ال personne اللي غدوز الوجه ديالو يكون حداك. علاش؟ باش تقدر دوز السيلفي. نشرح لكم بعدا واحد القضية مؤخرا، Etsy كانت دارت update ديال هاد القضية هادي في شهر 2. شحال هادي كنتي تقدر تجي تصاوب ال account ديالك عادي وتخدم به، mais دابا لا، دابا Etsy ولات تطلب منك ال vérification ديال السيلفي، ضروري خصك دوز السيلفي بوجهك. ويستحسن اخي انور تكون الزوجة ديالك حداك. هي راه كاينه méthode ديال كيفاش دوز داك ال bypass ديال السيلفي، ولكن يستحسن الا كنتي غتصاوب مثلا بالنسبة للحالة ديالك انت، من الاحسن تكون الزوجة ديالك حداك، ولا عطيها تصاوب لك ال account ديالك في المغرب، ياك تصاوب ال account ديالك في المغرب وتفورمي هي في التليفون ديالها بال IP ديال المغرب بالمسائل ديال المغرب، وملي تسويتشي مثلا ديك الساعة seller تعطيه لك انت وتخدم به تما tranquille. ومن بعد شنو غدير قبل ما تدي عندك مثلا انت في l'Italie اخي انور كنتي قلتي لي؟ خويا مهدي si في l'Italie. في l'Italie voilà. ديك الساعة غاش كونتاكتي ال support ديال Etsy، اش تقول لهم راه بغيت نخرج برا المغرب، راه غنقدر نبدل ال IP ديالي وهادي وهادي. هاد القضية الدراري انا كنديرها شخصيا، وكنتبت باغي Etsy ولا ال support ديال Etsy. علاش؟ حيت ملي كتشونجا ال IP ديال ال account ديالك Etsy كتخاف، كتقول هذا راه شي واحد، ياك ما شي واحد دا لي ال account، ياك ما شي واحد شفر لي ال account، يقدر يتسسباندا، يقدر يطراو ليه شي مشاكل. من الاحسن تكونتاكتي ال support ديال Etsy، بحال غدير واحد ال social proof بينك وبينهم، فهمتي؟ تكونتاكتيهم وتقول لهم مثلا راه بغيت نخرج مثلا l'Italie، ها اللي كاين، واش عادي الا بدلت ال IP ديالي وهادي. هما راه غيقولوا لك راه tranquille، راه ما كاينش المشكل، راه تقدر تخدم بال compte ديالك منين ما بغيتي في اي بلاصة في العالم. صافي تقدر دوزو بهاد la méthode هادي. Sinon كاينه ال méthode ديال ال bypass وديال ال fees. بعدا اول حاجة السيلفي كما قلنا راه ضرورية باش نكملوا الشرح ديال ال update اللي هادشي اللي بغيت نسولك اخويا مهدي، ضروري يدوز من المرحلة ديال السيلفي؟ ضروري من المرحلة ديال السيلفي، وضروري تخلص ال fees، ضروري تخلص ال fees. في المغرب تتخلص يا اما 153 درهم يا اما كتجيك 286 درهم على حساب. بعض المرات تقدر يطلعوا لك غير 153 درهم تخلص تدوز، des fois تقدر تخلص 286 درهم. بالنسبة l'euro راه تخلص شي 15 دولار ولا 15 اورو، يا في l'Europe ولا في l'Australie يا في دول اخرين. في الجرماني تخلص غير شي 13 دولار، وكاين حتى شي دول في l'Europe اللي ممكن تقدر تجيك غير ديك 13 دولار ديال ال fees. هاد جوج المسائل ولاو ضروري ومهمين في Etsy الا بغيتي تجي تكري ال account ديالك، هي انك دوز تحقق بالوجه ديالك بالسيلفي كما تنقولوا. وثاني حاجة هادو بلا مشطر الرجيم، ثاني حاجة اللي هي ال fees، ضروري تخلص ال fees. هادشي ما كانش من قبل، mais Etsy دار واحد l'update في شهر 2 وداروا هاد المسائل هادو باش comme ça يفلتريو ال sellers مزيان ويعرفوا شكون اللي تيدخلوا عندهم ال plateforme، لانه vraiment مؤخرا zéro بزاف، وكانوا سدوا في 2023 في الاخر ديالها بحال العام اللي فات، كانوا سدوا بزاف les shops اللي تيخدموا dropshipping وتيخدموا مثلا ولا تيبغيو ياخذوا des produits من China، بالاخص اللي كانوا تيخدموا dropshipping وما تيخدموش بالطريقة ديال ال plateforme. لان شنو هي Etsy الدراري؟ واحد المنصة اللي كتجمع ما بين الحرفيين المبدعين والناس اللي بغاو يشريو الابداع ديال دوك الحرفيين اللي كيصوبوا داكشي اللي كيكون à travers مثلا handmade، كيكون يا مصوب باليد يا مصوب بشي طريقه اللي créative، مثلا شي design داخله فيه ال créativité ديالك، ولا شي حاجة اللي اثرية، شي حاجة اللي vintage، شي حاجة اللي قديمة، ممكن كذلك تبيعها في Etsy. هاد هي Etsy الدراري، و هاد بلا مشطر الرجيم، هادي هي Etsy الدراري، سمحوا لي. و كما قلت لكم كانوا داروا مؤخرا بزاف التحديثات، وراه كل مرة كيبقاو يديروا des updates، كيخصك تبقى ديما تشيكي ال policy ديال Etsy. و une fois تدخل ل Etsy حاول تدخل تشيكي ال policy باش تفهموا مزيان، عطيهم الوقت ديالهم. تفيق الصباح قهوة ديالك، حاول تشد PC ولا تليفون. دخل شوف قرا ال policy ديال Etsy كاملين باش تفهم ال policy ديال Etsy مزيان. Donc في Etsy ما يمكنش تمشي تشري مثلا شي produit من China وتجي تبغي تحطو وتبيعو في Etsy. علاش؟ لان ما داخلش فيه la créativité ديالك، تسمى بحال تخدم dropshipping. حيت Etsy كما قلنا منصة كتجمع ما بين الناس الحرفيين المبدعين والناس اللي باغيين يشريو الابداع ديالهم. ماشي انت غتمشي تشري واحد ال produit من برا مثلا من China، ولا تمشي تاخدو من شي دولة ولا شي لعيبة وتجي تبغي تبيعو، فهمتي؟ Donc من الاحسن يكون داخل في ال créativité ديالك. وشي الا كنتي مصوبو بال AI، مثلا الدراري تيديروا ال design ولا كيبغيو يصوبوا les produits ديال ال design، الا كنتي مصوب ال produit ديالك بال AI ما تقولش ل Etsy راه بليك انك مصوبو بال AI، الا كان باين و100% باين AI، فهمتي؟ حيت علاش؟ دابا ملي كتبغي تليستي ال produit ديالك في Etsy، هادشي غندوزو ليه من بعد بلا ما نحرقو هادشي. ملي كنبغيو ليستيو ال produit ديالنا في Etsy كنختارو ال produit ديالنا واش مصوبينو بال AI ولا مصوبينو حنايا à travers des tools، مثلا يا داكشي ديال مثلا Adobe ولا Canva ولا داخله فيه شي tools اللي انت مصايب بها. هادشي ملي كتبغي تليستي ال produit ديالك، دابا ولاو تيطلبوا Etsy. صافي، هذا ما كان الدراري. نتمنى شي واحد اللي عنده شي question اخر. بالنسبة لهذوك اللي كيبيعوا les comptes واجدين، واش مزيانين ولا ماشي ضروري؟ كيفاش اخي سليمان؟ مزيان اللي كيبيعوا les كاين شي وحدين كيبيعوا les comptes واجد، يا اما personnel يا اما شركه، يا ما كاينش القضية ديالهم هذا. لا، ما ننصحكش انك تشري account من عند شي واحد وتخدم به، الا كان ال compte قديم وجايب مبيعات ومحقق واحد العدد ديال المبيعات قديم، فهمتي؟ الا كنتي باغي تشري مثلا compte من عند شي واحد، حاول تراعي لجوج المعايير: يكون دايز من ال vérification ديال ال ID، تكون ال ID مفيريفي، هذه اول حاجة ومهمه، ويكون ثاني يكون قديم، ضروري يكون قديم، وضروري ما يكونش مكري مثلا في هادو بلا مش، ما يكونش مكري في شي دولة اخرى وتجيبو انت هنا للمغرب وتبغي تخدم به directement في المغرب. من الاحسن دير داك ال switch كما قلنا ويكون ال compte قديم. ومن الاحسن اخي سليمان ما نصحكش تشري des accounts من عند شي واحد. علاش؟ كاينين بزاف الطرق، كاينين بزاف الدراري اللي كيديروا هاد القضية وتينصبوا بها على الدراري. يقدر يبيع لك compte قديم يكونوا فيه هاد المعايير، ولكن راه من بعد غيردو، فهمتي؟ غيردو 100% غيردو. واخا كذا، الا كنتي شي واحد تعرفو عنده مصداقية وتايق فيه انه يبيع لك ال account ديالو وما غيديش لك فلوس ولا شي حاجه، خذو. داك اللي كيكونوا بالوراق ديال الشيء. الاحسن تاخذ ال compte يكون قديم، يكونوا فيه مبيعات بزاف، واللي كيكون بالوراق ديال الشركه. ويكون دايز من suspend ضروري، فهمتي؟ يكون دايز من suspend. علاش؟ باش الا شديتي شي خدمتي به ما يتسسبانداش لك في يدك. قول لي اخي سليمان. اللي كيكون مكري بالوراق ديال الشركه. Business. تاخذ مع LTD ديالو، ولا من الاحسن كري انت business. الا كنتي بغيتي تكري business راه ممكن تكري business، تاخذ مثلا LLC ديالك، ما تخدمش ب LTD، من الاحسن تخدم ب LLC وتصاوب ال compte ديالك من الاول business، راه possible. ولا كنتي غتشري صافي. دابا حنا غادي نمشيو عاد، انا غير شفت واحد كيطلع لي ال ads كيبيعو معناها. قول لي. قلت لك انا غير طلع لي ال ads ديال واحد كيبيعو معناها، بغيت نسولك وصافي، فهمت؟ من الاحسن الا بغيتي تاخذ ال compte يكونوا في هاد المعايير كما قلت لك. الا كنتي باغي تشري من عند شي واحد ماشي يكون باقي ما دايرش من ال suspend، وحتى الا كنتي باغي تاخذو من عنده ما دايرش من ال suspend، يكون قديم بعدا، على الاقل يكون قديم. هذا ما كان. ومن الاحسن bro تكري راسك، فهمتي؟ يكون عندك الاصدقاء ديال كل واحد لصق فيه compte، كل واحد لصق فيه compte، كل واحد لصق فيه compte، يبقى يورمي لك. صافي، كري واحد ال backup ديالك. وراه كاينه حتى la méthode ديال كيفاش دوز ال bypass وكيفاش دوز السيلفي. الا بغيت تكري multiple account باش تكري ال backup ديالك، راه شي disponible عندنا حاليا. غير هي خصك شي دوز ال compte ديالك ال warming بالطرق كاملين باش هكا يصدق لك ال compte ديالك ان شاء الله. شكون اللي عنده شي question اخر الدراري؟ واحد السؤال اخويا مهدي، على حساب كنت في ستوريات ديالك في الانستا كنتي بارطاجيتي واحد البنكه سميتها يمكن مونيكو واقيلا، واش trusted هذيك la banque؟ Trusted تقدروا تخدموا بها؟ انا الدراري الا كنتو في l'Europe غنحاول نبروفايدي لكم بنكه اللي مزيانه. غتخدموا بها و tranquille وتوصلوا الفلوس فيها دغيا من Etsy. الا كنتي في l'Europe خدم MyFine الا كنتي déjà كتعرفها، ولا كنتي déjà في l'Europe اخي انور راه ممكن تصوب في des banques اللي كاينين في l'Italie، راه je pense كاينه نيكل، كاينه N26، كاينه حتى Hello Bank ممكن تحل فيهم، كاينه بورسوراما. راه انت دابا في l'Italie ممكن تحل بال passeport ديالك وتخدم بالبنك ديالك، ولكن ملي تبغي t'ajouter في ال shop ديالك، ملي تكون كتكري ال shop ديالك دير السمية اللي كاينه في ال account ديالك. هادو banques virtuelles ولا بونك كاينين؟ حقاش دابا انايا لا جيت لطالي بونك كاينين حقيقيين، بالاخص N26 مزيانه، حيت دابا MyFine حتى هي مزيانه كاينه في بلغاريا، ممكن تصاوب فيها compte ديالك من المغرب tranquille غير بال passeport. ضروري دوزو بال passeport ودوز السيلفي صافي، واحد 48 حتى 72 ساعة غيطلقوا لك ال account ديالك. وبالنسبة انت راه مستقر تما في طاليان با انوار، خدم بالبنوك المحلية، فهمتي؟ حيت دابا مازال يلاه جيت للطاليان وخا نصيب وراقيه légal كلشي مزيان، ال passeport، ولكن باقي ما كريتش compte bancaire ديالي دابا. داكشي علاش سولتك واش كاين شي بونك كريا غير من الويب زعما بلا من غير زعما هادو اللي هنايا. هادو اللي بارطاجيت معاك كاملين ممكن تكري بهم غير بال passeport ديالك، فهمتي؟ ملي سالي ال live اخاي مهدي الله يحفظك، كتب لنا السميات في واتساب هكا يقدر كلشي يستافد باش ما نساوهمش. ça marche، نبارطاجيهم مع الدراري اللي كاينين في l'Europe. وبالنسبة اللي كاينين في المغرب، الا كنتي غتخدم account ديالك مغربي خدم ببنكه ديالك مغربية، ما تخدمش ببنك اوروبي. علاش؟ في المغرب ضروري تخدم بالمال بالدرهم، ولا كنتي في اليورو راه اي بنك في l'Europe ممكن تخدم به في ال compte ديالك في l'Europe. علاش؟ لانه عمله وحده. عاوتاني ما يمكنش من l'Europe تسويتشي ال USD، مثلا تكون عندك راه يمكن اليورو تبغي تسويتشي ال USD، oui. راه يمكن هو الخطا اللي وقع ليا واقيلا باش تكون suspenda، حقاش انا كاين في l'Europe ولكن خدام البنكه ديالي اللي كاينه في المغرب. وكان يمكن هادشي اللي vérifié ال compte bancaire vérifié في Etsy. لا، حتى جاتني اول ما بيعوا وتعطي واحد small deposit وقالوا لي كتبوا لينا باش نعرفوا بلي ال compte ديالك راه ديالك. وصلني وفيريفيتو ومع ذلك ال compte suspenda. ça marche، ال compte ديالك كنتي كتورميه مزيان. جيت لطاني يعني باش ورميتو اكثر من 15 يوم واقيلا وانا كنورمي فيه، وملي كريتو ليستيت les produits ديالي بقيت خدام tranquille، كاين حتى مشكل. les produits اللي كيجوني les produits اللي خدمتي دايرهم design، عندي شوية مع ال Illustrator كنديرهم manuel بيدي، ماشي بال AI وماشي كناخذهم، غير كنت inspiré من les designs اللي جايبين المبيعات بزاف. فهمتك. شوف انا قلت يمكن هذا ال plan يقدر يكون مشكل. ال account، شوف انا بالتجربة ديالي شكون ما ورميتيش ال account ديالك مزيان، ما عطيتيش حقه في الورمين، ويكون ضروري حتى من بعد بارطاجي معايا les produits اللي عندك في ال shop ديالك، نحاول نشوفهم باش نتاكد مزيان ونقول لك واش يقدر يكون شي خلل اللي في ال produit ديالك ولا في الطريقة ديال listing ولا شي لعيبة، يكون هذا هو السبب اللي ما درتيش. علاش؟ لان ال compte ديالك مصوبو في المغرب ياك؟ لا حتى شي الطريقة دابا صايبت. عاد صوبتي. بالنسبة لل description اللي داير لهم انا في كل produit ال compte ديالك صوبتي في الطاليان ودرتي بنك مغربي. لا خطا هذا. تصوبوا في المغرب ودير معاك مثلا اي منطقة في العالم كامل تخدم به راه tranquille. اما انت في l'Europe خاصك تكري IBAN ديال l'Europe، فهمتي؟ يكون يورو. فهمت. واخا شكرا اخويا مهدي. ويقدر يكون عاوتاني حتى العامل ديال ال suspend حتى هو يقدر يكون حتى هو ما السبب. حيت تقريبا 3 شهور وانا خدام ولا اكثر من 3 شهور انا خدام tranquille، une fois جاتني اول مبيعه من مورا 3 ايام suspend ال compte حتى جاتني المبيعه. ça marche، فهمتك. كونتاكتي في ال support ديال Etsy جاوبوك. كيما هضرت معاك privé، عمرت appel درت اللي صيفطو ليهم وداز واحد ما 4 سوايع ولا 5 سوايع، قالوا لي راه ال compte ديالك من بعد ما درنا ال review فيه راه ما عندكش الحق تليستي فيه حتى شي produit والمعلومات ديالك كاملة. نعم. permanently suspend؟ لا ماشي permanently، لا. ما عطاوكش؟ ماشي permanently، لا. ملي جاوبوك ما عطاوكش permanently، ما قالوش لك؟ لا. لا، قالوا لي غير ما عندكش الحق تليستي حتى شي حاجة اخرى وما عندكش الحق تستخدم نفس المعلومات اللي كاينين في هذا ال compte باش تصايب بهم compte اخر. donc ما حدهم قالوا لك هاد القضية ديال هاد المعلومات تصاوب بهم compte اخر، donc راه permanently suspend. انت تحاول تبارطاجي معايا ال message اللي باش جاوبوك. واخا. هاد القضية ونقول لك وانا متاكد انه شوف غيكون permanently suspend الا كنت الا. يكون permanent اللي ملي قالوا لك ما يمكنش تعاود تصاوب بهاد المعلومات بهاد سميتو. واخا خويا مهدي، شكرا بزاف. حتى المورا ال live ان شاء الله ونبارطاجي معاك ال message. شكرا بزاف، السلام عليكم. الدراري، كاين شي question باش نحاولوا نساليو ان شاء الله la séance؟ حنا درنا هاد ال séance هادي غير على ال création ديال les accounts. كما قلنا الدراري، غنحاولوا نتسناو ان شاء الله حتى le 6. باقيين كاينين بزاف الدراري اخرين، كما قلت لكم، باغيين يتانتيغراو، باقي ما تانتيغراوش، donc كنحاولوا نتسناوهم ان شاء الله حتى le 6 ونزيدو نافونسيو مزيان. donc بارطاجيت معكم في هاد la séance هادي كيفاش تكري ال account ديالك وكيفاش تفورميه باسهل طريقه، سوا في l'Europe سوا في المغرب. واللي عنده شي question الدراري يحاول يقولوا لي قبل ما نساليو ان شاء الله. تنبداو ان شاء الله مزيان في le 6 1 وندخلو ديك الساعة ان شاء الله في القاصح. ومن دابا الدراري اللي حاضرين في la séance، حاولوا تصوبوا les comptes ديالكم شي قدام. Oui. بالنسبة اللي بغى يفتح بزاف ديال les accounts، دابا ما يمكنش تعول على compte واحد، يمكن مثلا دير ثلاثة ولا جوج ديال les accounts. واش كاينه شي méthode باش انك تفتح؟ كاينه واحد la méthode، عندنا واحد la méthode disponible. راه معنا عياد حتى هو هنا في ال workshop، راه كيسمع، راه déjà خدام عندنا، راه خدام بها. كيفاش كدوز ال bypass، كيفاش كدوز ال fees في اي country بغيتي، راه كاينه disponible. المهم الدراري، هاد القضية هادي غنخليوها اخر حصة في ال workshop، بعدا نبارطاجي معكم ان شاء الله la méthode كاملين، ونبارطاجيها معكم الدراري بواحد الثمن اللي رمزي ديال بصح، لان vraiment la méthode راه غالية بزاف. باش دوز ديك ال bypass ديال السيلفي ولا ديال ال fees ولا شي ديال سميتو، راه صعيب بزاف، راه غالية بزاف وصعيب اصلا تلقاو. علاش؟ راه كاينين les méthodes بزاف، ماشي ما كاينينش، ولكن ماشي شي méthode اللي محكومة ومخدومه ومدروسه اللي غتخدم لك في Etsy مزيان وتخلي ال account ديالك يكون trusted. المهم راه كاينه la méthode، راه déjà معنا عياد هنا يقدر يكونفيرمي لكم ال méthode، راه هو خدم بها شخصيا ويقول لكم كيفاش خدام عليه. هو شي الاخر séance ان شاء الله ونبارطاجيها معكم بواحد الثمن اللي رمزي، باش comme ça تكون كتكريتي ال backup ديالك في Etsy، باش تبقاش معول على account اخر، باش ما كنربيوش ال compte على compte، ما كنربيوش الكبده على حتى شي compte، فهمتي؟ تنخدمو compte maximum، نجرو منو داك ال bénéfice ديالنا. راه des fois يقدر يكون شي client هو السبب ديال ال suspend ديالك. المهم هادشي غنطرقو ليه ان شاء الله في les séances الماجيين، باش الا تسد ال account شي مرة ولا هادي صافي، ما كنربيوش الكبده، كندوزو suivant ال account الاخر، مابقاوش معولين على compte واحد. Ça marche. شكون عنده شي question اخرى الدراري؟ الوقت هنا بزاف، 3 دقائق. Ça marche، je pense الامور مفهومه، فهمتو كلشي هاد الدراري. المهم راه هاد la séance كنسجلوها دابا، نحاول نبارطاجيها معكم كاملين par email. غنصيفطها لكم كاملين باش comme ça ترجعوا ليها باش تعرف كيفاش انك تفورمي ال account ديالك. وواحد القضية الدراري اللي مهمه، من الاحسن les vidéos اللي كنصيفط لكم، انت خدي شي workshop خلصتيه فلوسك مثلا، ضارب عليهم تماره، شوف مثلا انت الطريقة كيفاش حضرتيهم. من الاحسن الدراري les vidéos ديال ال workshop يبقاو بيناتنا ويبقاو عندنا، باش comme ça نبقاش انا ريكوردي لكم ديما هادشي اللي كيدوز في ال workshop ونصيفطو لكم. حتى شي فيديو الدراري من الاحسن ما يخرج، لان حتى نتوما الدراري راهم مخلصين رزقكم كما تنقولوا في ال workshop، راه ماشي غتمشي تبارطاجيها مع واحد for free كدا. المهم من الاحسن les vidéos اللي نبقى نصيفط لكم ما يخرجوش الدراري، باش نافونسيو في ال record تا هو نبقى ريكورديو ونحطو لكم. وراه كاع داكشي اللي كيتريكوردا غنبقاو نحطو ان شاء الله في يوتيوب حتى من بعد نسالو ال workshop، ماشي دابا، حتى من بعد نبارطاجيو داكشي ان شاء الله. صافي، هذا ما كان الدراري. نتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة كيفاش تصاوب ال account ديالك. ان شاء الله الدراري ما كاينش شي question، l'appel تسالي دابا. Ça marche، الامور مفهومه. Bonsoir الدراري، نتمنى لكم ليلة سعيده، بداية موفقة في مجال Etsy، وان شاء الله كلشي الدراري يصوب ال account ديالو من اليوم ان شاء الله. والدراري تلاقاو في ال séance الماجيه ورا ال groupe واتساب.